السلام عليكم، مرحبا بكم في تيكواتي. هذا ليبيزود جديد ان شاء الله غنحاولوا نهضروا على سوجي اللي هو تري امبورطون، ماشي تكنيك بزاف هذه المره هذه، مي تري امبورطون. غنهضروا على لا جيستيون ديال لا كارير و لا جيستيون دا كارير نوطامون في 2020. دونك شنو يمكن نديرو باش نريوسيو لا كارير ديالنا في 2020 اوتون كو ديفلوبور. وكالعاده اكومبانيي باغ كمال واكرم باش نتحدثوا ان شاء الله على هذا السوجي هذا. عندنا ديما واحد ليطاب الاولى ديال شاك ايبيزود، هي تنهضروا على لي تشالنج تكنيك ديالنا ديال لا سيمين. نبداو هذه المره مع كمال. وي دونك هاد لا سيمين عندنا واحد لاطاج في ان بروجي دروبال اللي عندنا مع واحد لو كليون. البروجي فيه واحد لابارتي فيها شويه ديال الصداع كوتي اكستراكسيون ريبورتين. دونك فيها اون جيستيون بارتيكولير ميتيي اللي ديفلوبيناها كود كاستم ديالنا، ان موديل كاستم فيه بزاف ديال الروينه. والو كليون المهم اون غرو لو كليون هما الناس سي اون دي سي، يعني الناس فاهمين لو دومين وتيبغيو دي ريبورتين اللي تيقدروا يجيوهم على غفله، يعني دي ريبورتين كاستم. يعني واخا نصاوبوا لهم شحال ما صابنا لي ريبورتين، واحد النهار غادي يجيو يطلبوا شي حاجه واحده اخرى، فهمتي، ان اكستراكسيون ولا شي حاجه نفيزواليزيوها بحال غراف ولا سكيف فيك خاصهم ياتاكيو لا باز دو دوني ديريكت. هما ما عندهمش هذا المشكل باسكو سي دي جون تكنيك. دونك حنا اللي شفنا لقينا ان سوليوشن اللي خدامين عليها دابا، اللي هي الصراحه مازال تنكسبيريمونطيو فيها مي بروميتوز، اللي هو واحد لوتي سميتو ميتاباز. ميتاباز هو واحد لوتي تيعطيك تقدر تكويري على اي باز دو دوني ويطلع لك وتكري دي روكيت كاستم ديالك وتصاوب دي ويدغات ودي طابلو دو بور في هذا اللوتي هذا. لي طابلو دو بور اللي ويدغات يقدروا يكونوا دي غراف، يقدروا يكونوا دي ليست بالاكسبور ديالهم اكسل سي اس في ايتترا. واللي زوين فيه هو تقدر تامباركي داك الشيء في دي زابليكاسيون اخرين سو فورم ديال دي اي فريم، يعني تامبيدي هذوك لي كويري ديالك. دونك حنا دابا خدامين على اون انتغراسيون بين ميتاباز ودروبال، وتنشوفوا كيفاش ممكن نقدروا نخرجوا منها من بعد شي موديل اللي سهل الله ديال الميتاباز في دروبال. واش سي كو سي دي زابي، عندك دي زابي ديغيغ تقدر بهم؟ لا ما دايرينش ابي، حيت هو هاد الميتاباز اصلا باقي في لا فيرسيون ديالو دابا في 0.35، يعني هو باقي ماشي ماتور بزاف. مي دابا دايرين امبيدين، الا مشيتي لادوك ديالو في لابارتي امبيدين تيهضروا غير على تعطيوك ان كود سورس، ان كود اللي تكوليه في باج هو يطلع لك داك اللي ويدك ديالو. وي باش نعرف لو شوا ديال لا تكنو، واش نتوما اللي درتوه كوتي لاجونس ديالكم ولا هما اللي امبوزاو؟ لا هما اللي بروبوزاو، حيت هما ديجا تيخدموا بلوتي في دي بروجي واحد اخرين عندهم اون اتان. دونك ملي شفنا معاهم قلنا علاش لا نيت سي لوكازيون تيستيو، وهما نيت يبقاو في نفس لو سيستيم اللي تيخدموا به. حيت كاين واحد تيدير لا ميم شوز تقريبا اسي افونسي، كنا خدمنا به بواحد البروجي سميتو لوكر، راه معروف. وي عرفت. لوكر معروف تيعطيك دي زابي كاع باش دير الانتغراسيون، تقدر دير لي عندك دي ويبوك، عندك بزاف د الحوايج اللي افونس. لا هذا مازال ما وصلش حتى لهذا الشيء هذا اون تيرم ماتوريتي، باسكو حنا قرينا لا دوك ديالو وشفنا كاع البوسيبيليتي، ولكن بالنسبه ليا بروميتور بزاف، فيه كوميونيتي زوينه، فيه دي كيفاش لا دوك ديالو زوينه، داير السيكسيون ديال الانستالاسيون جيتين ستارت، عندك كيفاش تنستالي دوكر ايماج ديالهم اللي هما موجودين. دونك زوين تشوف لو تروك ديالو ديال لا بريزون مان ديالو اسي فاسيل. دونك حنا بانوا لنا دي بيست ديال كيفاش نوتوماتيزيو هاد لانتيغراسيون هادي. عندنا دي بيست في الراس، دونك مازال داكشي خاصو شويه ديال الوقت باش تكونكريتيزا، مي ما بدا تيبان لنا شويه لا سوليسيون كيفاش غادي تكون. سا مارش. اكرم. وي انايا من مون كوتي هاد لا سيمين بقيتها كانت روينه الصراحه بزاف. ديجا ما خدمناش اثنين وثلاث باربع، خميس وجمعه خدامين على لو ديبلوامون ديال ديك نوفيل فونكسيوناليتي اللي خدامين عليها في البروجي دروبال، اللي هاد لابارتي اللي خدامين عليها اللي ديكوبلد كان خصنا
خصنا نمرجيو واحد لابرونش كبيره باش نمرجيو في ديفلوب باش نديرو البروميي ديبلوامون ونشوفوا داكشي كيفاش يخرج في بري برو باش من بعد ندوزو للريسيت. مي فينالمون داكشي ما كانوش بزاف ديال المشاكل، كنا اون فيغ ان ميزور ديال لي ديفلوبمون تنمرجيو في ديك لابرونش حتى تنحاولوا نتيستيو في لابرونش فينال اللي غنمرجيوها في الاخر. مي كانوا كيلكو فيكس اللي درناهم، شي لعيبات نسيناهم موديفيناهم، كانوا دي زالي غوتو. مي فينالمون دابا غنبداو لا ريسيت ديال هاد لابارتي هادي بون غنبداو هما. انايا سي ديجا البروجي سي هاد لا ميسيون ديالي، هادشي اللي كان لا سيمين. بلان. اوكي دو مون كوتي انايا كان عندنا واحد المشكل، كان تيجينا كل مره تيجينا اشاك فاش نبغيو نديرو ان ديبلومون تيجينا واحد البروبليم ديال الداون تايم ديال لا باز دوني. حيت دابا نورمالمون تدير ان ديبلومون تقدر تزيد واحد لو شون ولا دو شون في شي طابل، وإلا كانت لا طابل فيها بزاف ديال لي دوني تلوكا، فهمتي؟ تلوكا ديك لا طابل لو طون اللي دير ديك تزيد ديك لو شون، تقاد لي زاندكس، تقاد المسائل ديال كاملين نورمال. نورمال. ولكن المشكل كان تطرى لنا هي ان دي طابل ديال لي ميديا مثلا فيهم بزاف ديال لي دوني، انت تزيد واحد لو شون ولا تالتيري واحد لو شون تتلوكا، ما تبقاش تقدر دير دي زانتراكسيون في لا باز دوني، يعني ما تقدرش تبقى تبوستي مثلا ولا تزيد دي دوني. بوندون شحال ديال الوقت تقريبا الداون تايم تيكون؟ ديما ديرنا واحد الساعه ونص لساعتين، فهمتي؟ بزاف. ماشي في كاع لي ديبلوامون، مي كاين دي ديبلوامون تتلوكا ساعتين لابليكاسيون، فهمتي؟ حنايا هاد السيمانه كان عندنا اسي دو طون باش نفكروا في سوليوشن. خدينا جربنا بزاف ديال سوليوشن، لقينا واحد لا سوليوشن سميتها بيركونا. نورمالمون ملي جينا تنشوفوا زعما هنا هي ان ديستريبيوشن ديال ماي اس كيو. تماما فوالا تتعاونك انك دير لي بيرفورمانس لي ستات ايتترا. ودابا تيستيناها في واحد السيرفر، خدامين تنتيستيوها في بزاف ديال السيرفر، خصك دير واحد لي كونفيغ ايتترا. مي هذا هو لي تشالنج اللي كان عندنا، اللي اون اسبير يدوز مزيان داكشي باش تولي عندك زيرو داون تايم، حيت هو تيقدر يدير واحد لي طابل انترميديير تيدير فيهم لي شونجمون، من بعد تيراباتري داك لي دوني تزادو، هو تيجيري داكشي كامل راسو. هذه هي التشالنج اللي كان عندنا. بيركونا با ما كنتش فاش خدمت به شحال هادي، هما بحال داكشي التيرناتيف ديال ماي اس كيو ماريا دي بي، وعندهم سيبور ديالهم بوحدهم، عندهم الكلاود بحال داكشي ان فورك ومشاو تا عندهم تما الفيتشر بوحدهم امبليمونتين غير في بيركونا. فوالا حنا خصنا كيفاش نشوفوا كيفاش ندخلوه مع ا دبليو بي اس. المهم عندنا دي تشالنج بحال هكا. سا مارش. اوكي donc je crois que c'est bon pour l'échange ديالنا. نقدروا ندوزو لو سوجي برينسيبال ديالنا ديال هاد لا سيمين اللي هو comment réussir sa carrière de développeur في 2020. peut-être في المغرب نزيدوها حتى هي في التيتر. في المغرب حنا طونك كاينين في المغرب نبداو من المغرب على لو كا ديالنا. وي واخا ايمن ما كاينش في المغرب، بدينا من المغرب كامل ونرجعوا للمغرب كاملين. اوكي دونك الا بغينا ابورديو السوجي من اول كيسيون ممكن يطرحها اي واحد يشوفنا واللي بوتيت غير ديبيوتون ولا غير دايز وطلع ليه الفيديو ديالنا، هو علاش اصلا غادي نولي ديفلوبر في 2020. شنو اللي غاي اتيريني في هذا لو دومين هذا؟ فوالا هذه السؤال. هي كيسيون تري فاغ كزعما كديبار، مي كاين شي حوايج اللي شي اتيريوك، كاين في كاع لي دومين شي حوايج اللي شي اتيريوك من الدقه الاولى، فهمتي؟ مثلا الناس اللي ديال لاغ ولا الناس ديال الكره اتيريهم داك يولي مشهور، يولي فهمتي بحال هكا ميوزيسيان مشهور عنده لا نوطوريتي، تولي معروف. وداكشي في المجال ديال الانفورماتيك ولا الديفلوبمون كاين بزاف ديال الحوايج اللي تيخليوك تاثير الدومين، اللي منهم داك الا كنتي مثلا عزيز عليك تبقشيش، عزيز عليك تدخل الانترنت تقلب كذا، عزيز عليك تلقى تصاوب شي حاجه بوحدك، فهمتي؟ داك ليسبري داناليز هذاك موجود متوفر بزايد في هذه هي بلاصتو هذا هو الدومين ديالو. كاينين دي دومين واحد اخرين فيهم، ولكن الانفورماتيك بالضبط الا ما كانش عندك الاناليز ما تقدرش تغيوس، فهمتي؟
وكاينين بزاف ديال الحوايج اخرين اللي منهم ملي تبدا شي دومين مثلا بديتي تقرا مثلا ما عرفتش الترموديناميك مثلا تبدا تقرا خصك واحد لي كور تيوريك خصك واحد لي كور سميتهم براتيك وخصك بزاف د الوقت مثلا بغيتي تصاوب غير شي حاجه صغيره خصك تشري ماتيريال وهذا وي الانفورماتيك ما تيخصكش بزاف ديال لي زوتي وبزاف د الحوايج باش تبدا تقدر ديريكتومون تبدا وديريكتومون تشوف لو ريزولطا فهمتي يعني الريزولطا دغيا تشوف يعني مثلا كنتي مثلا يلا بديتي تقدر تصاوب ان سيت ويب صغير فيه دي بوطون تكليك على شي حاجه ديك الساعه تقدر تشوف لو ريزولطا ديالك لو كاركتير بحال تنقولوا بالانجلي لو تيرم ريواردين يعني ريوارد دغيا تلقى الغوتور سوغ انفستيسمون ديالك داك الوقت اللي ضيعتيه بالزربه تقدر يطلع لك لو ريزولطا ماشي شي حاجه اللي خاصك تسنى الون تيرم باش تقدر تبدا تقطف الثمار ديال داك الخدمه. اكزاكتومون ما تيخصكش بزاف ديال لي ريسورس فهمتي خصك بيسي يكون عيان بيسي عادي دابا راه في التليفون تقدر تبدا تقرا فهمتي واخا دي كونساي مي خصك شي حاجه اللي سامبل اللي بيسي عادي دابا كلشي تقريبا عنده بيسي بس عادي وانترنت عادي انترنت عادي زعما تقدر ما تكونش عندك انترنت باغي تصاوب باغي غير تبراتيكي تقدر ماشي ضروري تكون عندك يعني انترنت ماشي ضروري تكون عندك ديما غير في شي وقيته اوف لاين بزاف د الوقت ماشي مشكل يعني. ماشي مشكل يعني لي بريروكي قلالين بزاف فهمتي و لو روتور تلقاه سور بلاص يعني ديك الساعه تصاوب بوطونات تلقى بوطونات كليك على خدام ماشي بحال بغيت نصاوب ثلاجه خصني سير قلب على الموتور قلب لو بوين هذا مهم حيت ميم في الدومين هذا راه تنهضروا على الاندستري هنا تصايب دي بروجي كبار دي شونتي كتخدم على دي سيت كبار دي زابليكاسيون كبار دي سوفتوير كاين دومين باست شويه مي اندستري كتبقى في بيسي يعني انت يعني عندك بيسي راه هو الماتيير بروميير ديجا بيسي راه غير الاورديناتور هو كلشي الاورديناتور و السافوار فير هما لي ماتيير بروميير باش كتخدم وهذا البوين هذا البوين جرنا لواحد الحاجه واحده اخرى اللي بما انه حنايا خصنا غير بيسي وانترنت يعني ما بقيناش ليميتي في ان تيريتوار فهمتي ما بقيناش ليميتي في واحد لو تيريتوار ولا في واحد لا زون اللي خصنا ضروري نخدموا ولا ولا ان يوزين اللي ضروري خصنا نمشيو نخدموا فيه وعندنا واحد لي نورم ديال واحد البلاد ولا تيولي يونيفرسال داكشي فهمتي تولي انترنت كي دي انترنت راه ليميتليس تدخل دابا تكوفري شنو كاين في ميريكان في الاسترالي ما كاينش دير يعني مع المده بحال الكا ديالك انت راك دابا خدام مع بروجي في فرنسا وانت راك كاين في المغرب فهمتي ما كاينش ديك ما بغيتش كليون ولا لاجونس خدام من هنا دابا راه شحال اكثر من 7 موا هذا يعني كما قال عيمن ما كاينش لي باغي يعني كان لو سافوار فير راه تقدر تخدم مع دي زونغلوفون مع دي فرانكوفون تهضروا لو ميم لونغاج تهضروا نفس في لو كا ديال الكونفينمون في لو كا الكونفينمون شفنا هذا البلان هذا بزاف سي كو بزاف الناس مشاو للديجيتال فهمتي بزاف الناس ولاو ضروري مثلا لي سيت اي كوميرس انا عندي مثلا واحد البوتيك تنبيع فيها الحوايج الكونفينمون جا الروينه يعني خصني بريزونس ديجيتال خصني نبقى خدام انا يعني خصني نبقى بريزون في انترنت وما نبقاش ليميتي في ديك لا زون يعني خصني ندير دي سيت ويب اللي نشوكيزي فيهم داكشي ديالي باش نبيعو ايتترا حتى في لي دومين اللي تاثروا ملي كنتي تشوف تلقى بين لي دومين ديال ديفلوبمون بروغراماسيون ديفلوبمون ما تاثرش كاع ديفلوبر شي يقدر يخدم كما قلنا راه عندك بيسي وعندك انترنت راه تخدم بالعكس بالعكس تاثر بوزيتيفمون زعما فهمتي زادت الخدمه تزادوا سورتو ابخي مور دي كونفينمون عاد غادي يكونوا يعني انت بحال مثلا هضرنا على الكاركتير ديال المغرب في الكا ديالنا حنايا كاع هذاك لو غوطار اللي كان عندنا في الديجيتاليزاسيون الناس ولا ليطا براسا دابا وقفاش على هذا البلان قال لي بانه راه ما عندكش حل يعني شحال من بروجي كان ديجا اون غوطار وكاع حبسوا منه بقى اون ستاند باي شفنا غير في لا بيريود ديال 2 موا تلونسو با ديال البروجي دي زينيسياتيف ديال الدوله ديال كيفاش دير بارافور الكترونيك وهادشي اللي كان خاصو يدار نورمالمون شحال 2 موا تصايب دونك علاش ما تصايبش هذيك فوالا دابا بحال لا بلاتفورم اللي كانوا باغيين يلونسيو ديال ليدوكاسيون اون لين هذيك اللي شفناها حنا نزربوا عليها حتى 3 سنين وما خدماتش مزيان
هاد القضيه فوالا دونك يعني دابا راه غادي يبدا يبان لو بوزوان اكثر ديال الديجيتاليزاسيون، يعني كلشي غادي يولي ديجيتال. هاد القضيه تطرا جينيرالمون تطرا في لي كار، تطرا في لي كار، تلقى شي كار عاد تيبداو دوك الناس تينوضوا اجي نصنعوا عاد تيخرجوا صناعات جداد عاد شي فهمتي. وي دابا حنايا ما بقاش لي كار ولا بحال هادشي ديال لي كونفينمون هذا ديال لي فيروس مي تقدر تسد حتى على هو راه انمي هو انمي باش تباطي خاصك الديجيتاليزاسيون. باش دير ديجيتاليزاسيون خاصك دي ريسورس، يعني خاصك بنادم تيفهم في الانفورماتيك ايتترا، وخاصك اون استراتيجي داكشي. دونك هاد الدومين يقدر يزيد يكبر من مور هاد سيغمون لا كريز. سيغمون. واحد البوان اخر اللي بغيت نزيدو هنايا اللي انتريسون اللي حنا في طبيعتنا المغاربه ما تبغوش نهضروا عليه بزاف هو الفلوس. هاد الدومين هذا كتقدر تيفوليو بواحد ما تقدرش ايماجيني كيفاش تيفوليو في الدومين، يعني كتقدر تيفوليو بالزربه في يعني اون تيرم دو بورسونتاج ديال اوغمونطاسيون دو سالير تقدر يكونوا دي بورسونتاج كبار بارابور لدوطخ سيكتور اللي هنا وي ميم في الدومين اوتر سيكتور اللي ميم في الدومين زعما في سيكتور بريفي مي تيكونوا تيخدموا في دي دومين اخرين. هادشي كاين غير في الانفورماتيك الصراحه، تقدر تيفوليو بالزربه، يعني عندك دي كونفيرونس غتقدر تطلب الصالير تقدر دوبل شي مرات كدوز دوبل الصالير كاع. حيتاش لا ريزون برينسيبال هي انك تكون سبيسياليست في شي حاجه، فهمتي. تكون سبيسياليست في شي حاجه والبلان سي كو تقدر هذه تتجرك لواحد البوين، تقدر تقول فوالا ماشي ضروري نكون سالاري، فهمتي. ماشي ضروري نكون سالاري فيو كو انا تندير واحد الخدمه نقدر نديرها عند واحد لاجونس، نقدر نديرها نقدر بحال دابا الكا ديالك نخدم مع واحد الميسيون برا، نقدر فهمتي. تيجرك تبدا تفكر كاونتربرونور، تقول انا عندي واحد السكيلز واحد لي سيرفيس نقدر نبيعهم، فهمتي. هذوك لي سيرفيس نقدر نبيعهم اوتوماتيكمون راك وليتي اونتربرونور، فهمتي. وليتي اونتربرونور اللي تيقول اونتربرونور تيقول انك تقدر دير شركه ديالك، تقدر تولي بوس، فهمتي. عندك نتايا دي كليون تقدر فهمتي يجرك بزاف تمونطي اون بواط ان ستارت اب، عندك شي حاجه ان برودوي تخدم عليه على برودوي يعني راه تنشوفوا دابا في ليكو سيستيم ديال الستارت اب كسوا في المغرب ولا في العالم كامل، ديما ميم سي واحد اللي عنده اون ايدي ديما تيحصل في لو فيت خاصو ان اسوسيي ان سي تي او اللي يكون تيميتريزي باش يجيبو معاه هو اللي اسيغي ليه الديفلوبمون ديال. شنو اللي طرا في السنوات الاخرين هما ولاو واحد النسبه كبيره من لي فاوندرز هما الناس تكنيك دي ديفلوبر في الاصل. حيت شنو اللي كان ناقص؟ ما ناقصو حتى شي حاجه غير شويه ديال المايند سيت ديال يفكر بواحد لا كولتور اونتربرونيال مي تكنيك راه عنده في يديه، وهذه حاجه زوينه. يعني انت اون بليس عندك واحد لو ميتي تقدر تخدم به كسالاريي وتخلص مزيان ولي سالير مطلوبين ايتترا. عندك ديما في يدك واحد لوتي اللي تقدر دير به كارير، ماشي كارير، تقدر دير به تكري به لا ريشيس، تقدر دير به واحد لونتربريز ولا تقدر دير به واحد لا سوليوشن في المغرب مثلا. تجي مثلا دير شي برودوي دو ليفريزون، عندك ان سيت يجيري لا ليفريزون مع شي حاجه، عندك ايدي تقدر ترجمها للواقع، فهمتي. وي وتيتاغي عليها تصدق ما تصدقش وتعاود عاوتاني حاجه اخرى. ما عندكش انت المشكل ديال لوكو، ما عندكش انت لوكو ديالك هو الوقت. وي وتقدر تكون هذه غير ان سايد بروجيكت ماشي حتى تخدمها لو سوار ويكاند وهذا تطلع بها. وي بزاف دابا ديال لي بلاتفورم اللي كنشوفوهم دابا معروفين تخدموا بهم ديما سوا لي زانونس ولا انت كتشوف باللي الا جيت تشوف هما كيفاش بداو داكشي شنو خسروا في الاول. ما خسرش شي حاجه، راه صايب واحد البلاتفورم كما قلنا راه عندك بيسي عندك انترنت راه كتقدر تخدم، ما كاينش ما عندكش ماتير بريمير، يعني كيبقى في المايند سيت وفي الميتريز ديالك. كاينين دي بروجي اللي تيبداو من بروجي فان ديتود، فهمتي. تيبداو من باقي الدراري بيناتهم تيبداو صارين حتى تيوصل البروجي تولي كبير خدامين بين الناس. ولا دي سايد بروجيكت يكون هو خدام بالنهار عنده خدمه ديالو تيبدا اون بوتيت ايدي تخدم عليها الواحد حتى عشان نقولوا تدخل ليه اكثر من داك عشان نقولوا بروجي راه ماشي ضروري يكون هاله زعما شي سي تدخل اوبر. ديما تنفكروا حنا شي حاجه كبيره اوبر ولا هنايا سيت اير بي ان بي ولا شي حاجه اكسبريس. يقدر يكون غير شي اكستنسيون في كروم تتبدل لك شي حاجه ولا تهايد لك واحد التيم ديال ووردبريس في تيم فوريست صغيور
باسيف انكم تناعس والناس تيشريو راه بخير. فوالا ولا تقدر دير مثلا غير هذاك واحد الوقيته جات هذيك لا طوندونس ديال يو ار ال شورتنرز صافي واحد كلشي ولا تصعب على يو ار ال شورتنر حطها انت تخلص منه. وي يعني عندك ديما كيفاش دير بزاف ديال لي زينكامز من بزاف البلايص. هذا الدومين اللي فيه هاد لا بوسيبيليتي. هذا هو الكاركتر اللي قلنا قبيله شي حاجه اللي ليميتليس ما كاينش ما كاينش واحد البوكس اللي نقول لك ها فين تكون تلعب نتايا صافي ملي تكون في السيكتور هنا فين نحصروك لا انت ديما تقدر ليماجيناسيون ديالك اللي تحصرك فهمتي انت وجهك. اون غرو هاد الدومين هذا ملي تشوف كتعطيه شويه كيعرف لك بزاف سي صح ما كتقدرش تحسب وتشوف شحال لك يعرف سير لك بلاص سير بلاص سير تعرف بلاصه لك غير جوطا انستون هادشي ماشي شنو فوا تعلم الحاجه راه تقدر تفهم بها هادشي ماشي حيت حنايا زعما حيت حنا في لو دومين تنقولوا هادشي تنمدحوا فيه كذا بزاف الناس اللي اور دومين تيقولوا هادشي على الانفورماتيك والناس اللي ما خدامينش فيه بغاو يجربوا راه يقدر فهمني اللي يقرا جوستومون في لو كا ديال جوستومون مثلا في فرنسا الا جينا نهضروا على فرنسا هذيك قبيله كنا تنهضروا عليها تتلقى كانت ولات واحد الحاجه جديده في فرنسا تمشي لها ريكونفيرسيون بروفيسيونيل. الناس اللي تيديروا لا ريكونفيرسيون بروفيسيونيل الاغلبيه يعني الا جيتي تشوف 80% ديال الناس هادو تيجيو من دي دومين وحده اخرين ماركتينغ البني بلومبي هذا تيجيو للانفورماتيك. علاش حتى شي باسيونيهم وعاد كاينه مورا ديك اللعيبه ديال الفلوس هادشي اللي قلنا ديال هاد لي زافونتاج الاخرين تيبانوا لهم شي حاجه احسن من هذوك لي سيكتور اللي خدامين انت تشوف لا ناتشور الخدمه ما فيهاش بزاف ديال التكرفيس ديال الجمارات يعني او موان يعني تكون جالس في دي كونديسيون زوينين في واحد لونطوراج زوين. هادشي اللي هضرنا على انك خدام في اون انتربريز يعني كاين واحد المينيموم سانديكال ديال الكونفور. لا كاين لي كونفور كاين لي زوغير كاين الا كنتي مثلا كاين الناس اللي تيفضلوا يخدموا ريموت يخدم من دارهم مع اولادو جالس حدا وليداتو الصغار كذا فهمتي توصلوا من الخدمه القرايه يرجع يخدم. انا عندي هاد البوين هذا من الحوايج اللي تنقول زعما الحمد لله كان خدام في لو دومين ملي يكون عندك الدراري صغار ديما عندك لي كونطران ديال لوغير خصك المدرسه هادي ف لو فيت كتخدم وانت عندك بروجي ديالك تقدر تولي عندك شويه ديال فليكسيبيليتي في لي زوغير. الخدمه راه تدار ولكن او ميم طون ما تبلوكيش ليا حوايج بيرسونيل اللي نقدر نديرهم او ميم طون اكزاكتومون. فوالا هذا بحال اللي قلنا اشنو غادي اتيريني لهذا الدومين هذا فهمتي. ابخي انا تاتيريت فهمتي انا عجبني الدومين فهمتي اجي دابا شنو خصني باش نبدا شنو خصني نبدا ندير باش نتعلم شنو هما لي شومان اللي كاينين دابا فوالا شنو هما لي شومان ولا شنو هما اللي كيفاش نقدر نبدا فهمتي. كاينه طريقه وحده ولا كاينين بزاف ديال الطرق تقولنا كامل فاش المهم اون غرو دابا اللي كاين الا جينا نديرو ان ريبارتيسيون نحطو 3 ديال لي باد اللي كاينين دابا في الديفلوبمون انفورماتيك سي كو يا تنمشيو في ان شومان ديال ديفلوبر فرونت اند او بيان ديفلوبر باك اند او بيان ديفوبس. هذا واحد لو ميتي اللي تزاد هذه واحد 10 سنين الاخرى واحد شومان ثالث ميم فرونت اند باك اند راه ما كانوش سيباري بهالطريقه هذه مي حد الساعه هادو هما لي 3 شومان اللي كاينين تيبقى واش باش نفولغاريزيو شاك بوين شنو هي فرونت اند شنو هي باك اند وشنو هي ديفوبس. وي فرونت اند هو جوستامون دونك الا بغينا نديطايو كل واحد فيهم رابيدمون. فرونت اند هو اي واحد تي انتراجي مع الكلاينت اللي هو النافيغاتور يعني انت الا كنتي واحد الانسان يلاه ديبيوتون في الدومين بغيتي تعرف شنو هو كيفاش تانتراجي مع ان ابليكاسيون ويب ولا ان سيت ويب ولا هذا تانتراجي اترافير ليكرون ديال الديفايس ديالك اللي هو يا لورديناتور ليكرون يعني النافيغاتور ولا الانترفاس اليو اي ديال لابليكاسيون ديالك ولا الا كنتي في التليفون عندك هذاك ليكرون ديال التليفون. ان ديفلوبر فرونت اند في لو كا ديال سورتو في الويب ديفلوبمنت هو لا بيرسون اللي غادي يجيري لينا هذاك الشيء اللي تنشوفوه في ليكرون يعني لي انتراكسيون ديال ليوتيليزاتور مع ليكرون
ولي زانتراكسيون ديال دوك لي زيليمون تيبانوا في الاكرون بيناتهم. مم. ça marche en gros هذه هي الفرونت اند. يعني انت خاصك كنت تميتريزي واحد لي تكنولوجي واحد لي لونغاج وهذا تنديطايو داكشي. باك اند هو داك السيد اللي تيكون خلف الكواليس، هو هذاك اللي تقيد نتايا في واحد في لو سيت لو ديفلوبر فرونت اند وجد لك لي زاليمون اللي تافيشا البوطون ديال سانسكرير، هذوك لي تكست اللي تكتب فيهم داكشي ديالك. ملي غادي تكليكي على سانسكرير هنا تطرا اون روكيت اللي تمشي للسيرفر اللي هو اللي غادي تريتي داكشي وغادي يعرف واش انت ديجا مقيد ما مقياش وكاين ايرور ما كايناش. هذا هو الديفلوبمون باك اند. يعني كيفاش نجيريو داكشي داغيير اللي تيكون جينيرالمون تيكون شويه معنكش، حيت هو ما تيبقاش مليميتي غير في الانترفاس اللي عندك. حيت مثلا الفرونت اند عنده ان افونتاج كوميم سي كو راه عايش في النافيغاتور، والنافيغاتور كوميم راه واحد البلاصه اللي تنميتريزيوها عارفين لي ليميت ديالها. الباك اند تتولي في كاستيون وحده اخرين ديال بيرفورمانس لي شارج، عندي بزاف لي سيرفر كيفاش نسكيلي هذا. المهم هذا موضوع اخر اللي غادي يجرنا لواحد البات الثالث هو الديفوبس. الباك اند ملي بدا تيكبر ولينا في دي بروبليماتيك ديال كيفاش اوموجينيزيو الناس لي ديفلوبر باك اند، كيفاش اوتوماتيزيو الخدمه ديالهم، كيفاش ديبلوي لابليكاسيون ديالي لي سيرفر بلا ما يطيحوا ليا كما كانت لا شارج. هذا هنا كرينا هذاك الباتات ولا اون سبيسياليتي بوحدها اللي سميتها ديفوبس. دونك هما الناس تيجيريو لينا تو سكي سكيلين، يعني شحال ما كبرات لا شارج شحال ما تكبر لنا لابليكاسيون هما تاركتيكتوريو لينا لي سيرفر ديالنا لي كونفيغوراسيون ديالهم. اون غرو هذا هو التعريف ولا ديال كل وحده من هاد لي 3 شوما. يعني الديفوبس الا بغينا نقولوا هو شي اوركستري ولا تيكون بحال شاف اوركستر بين ديال لابليكاسيون. وي تقريبا. ما هو الا درنا شاف الا هضرنا عليه الشاف هذا يبان بحال راه تيشابوطي هذوك الجوج، ما هادو راه دي 3 شوما اللي تيمشيو اون باراليل كومبليمونتير. ما كانش عندك فرونت على لابليكاسيون ديالك ما معنى. الا كان عندك ولا يقدر يكون عندك فرونت ماشي زعما شي حاجه اللي يعني انت لابليكاسيون ديالك ماشي امبيسيوز، ما تدير شي حاجه كبيره، يعني عايشه غير في النافيغاتور. ولا يقدر يكون عندك باك اند ما عندكش باك اند، يعني انت عندك الفرونت فهمتي. ولا ديفوبس يقدر كاع شي مرات الا ما كانش عارف، الا انت كباك اند ولا انت كفرونت اند شرحتيش ليه البوزوان ديالك ما يقدرش يعاونك في الديبلوامون، يعاونك في سكيل. يعني مثلا واحد تيدير فرونت تيدير مثلا جام ستاك، ما نضروش اون ديتاي، خصو هو ضروري يمشي عند الديفوبس يقول ليه فوالا انا هاد لابليكاسيون ديالي ها كيفاش خصها تديبلوي، ماشي شاف دوركستر. دونك هو تيعاونو انه يديبلوي ديك تاسيغا انه ديك لابليكاسيون ديما تبقى تورني مزيان ما يطراش فيها مشاكل من بعد، باش الاخر تيسالي خدمته. كاين واحد انسان واحد اخر اللي هو خدمته هو تاسيغا كو راه داكشي ديما غادي مزيان ويمونيطوري فوالا عنده واحد لي بروسيس ديالو ماشي شاف دوركستر. اكزاكتو. هاد لي 3 فرونت اند وباك اند وديفوبس كاينين في حيت الا جينا نهضروا على الديفلوبمون ويب وديفلوبمون موبيل، هما اللي فهمتيني هما اللي فولي اللي كبار عندنا هنا. كاين دي ديفلوبور اللي كيصايبوا دي ابليكاسيون ويب ولا دي سيت ويب، وكاين دي ديفلوبور تيخدموا في الموبيل تيصايبوا دي ابليكاسيون موبيل اللي بحال اللي عندنا في السمارت فون ديالنا سواء اي او اس سواء اندرويد. يعني ميم في هاد لي دو فولي كتلقى ديفلوبر فرونت اند ولا باك اند، وكتلقى واحد ديفوبس. يعني هادشي تيبقى صالح، هادشي قلنا صالح في ويب وفي موبايل. وي هادشي كاين ويب وموبايل. ابخي لا ديفيرونس بين ويب وموبيل راه باينه. يعني الديفلوبر ويب تيكون تيخدم تو سكي سيت ويب انترانيت، داكشي اللي عنده علاقه بالويب. الويب في لو سونس ديال البراوزر. ابخي كاين لي ديفلوبر موبيل تيكون تيخدم لي ابليكاسيون لي موبيل بحال هكا اللي تنحلو في السمارت فون. في لي ابليكاسيون تيكونوا بلو انتويتيف، تيكونوا بلو انتراكتيف على الويب. يعني اللي غنخدمهم ديما في التليفون ديالي بحال مثلا عندنا واتساب، هما لي زابليكاسيون اللي الدومين ديال فوالا. دابا هاد ثلاثه ديال لي شومان
ولا حتى شي ديال الناس اللي شفنا نورمالمون خصهم يعرفوا شي حوايج لي جلوبال قبل ما يبداو يديفلوبي، ولا قبل ما يبدا يقول انا راه ديفلوبر فرونت اند، ولا انا ديفلوب ولا انا وي ديفوبس. فهمتي وي هادو كاملين. كاين ترون كومان زيد مشترك ديال اه الديفلوب. هذاك ترون كومان شنو هما دابخي هو شنو هما الحوايج اللي ضروري خصنا نعرفهم قبل ما نبداو. فهمتي انايا مثلا خصني نعرف واحد الحوايج اللي بثلاثه حنا خصنا نكونوا عارفينهم قبل ما نبداو نديروا الديفوبس والفرونت اند والباك اند. شنو هما دوك الحوايج؟ وي بالنسبه لي اول حاجه هي نكون الاز في تو سكي الغوريثم، يعني نقدر نكتب دي زالغوريثم اللي هما دي بروغرام اللي عندهم دي فيناليتي اللي تيديروا شي خدمه. امم هذه بالنسبه لي سي بريمورديال، هذه اول حاجه. كو سوا كنت ديفوبس غادي نحتاج نكتب دي سكريبت، كنت فرونت غادي نحتاجهم في جي اس، كنت باك راه بيان سور هذيك هي بريسك هذيك هي الخدمه ديالي، هي نكتب دي زالغوريثم. لي زالغوريثم بحد ذاتهم شي حاجه سهله، ولكن اللي صعيب شويه هما تفهم لي داتا تايبس، لي ستركتور دو دوني. وهذا واحد لو فولي تا هو مهم. الناس اللي نيجليجيو سورتو لي ديبيتون نيجليجيو هاد لا بارتي تصدموا من بعد ملي تيطيحوا في دي سيتوياسيون اللي شويه كومبليكي في دي بروجي لور ديال الديفلوبمون، مثلا دي باترن لورينتي اوبجي ايتترا، ولا لي ديزاين باترن اون جينيرال. دونك خاصني لي زالغوريثم، خاصني نميتريزي لي داتا تايبس. مثلا نقول لي زالغوريثم بيان سور تو سكي كونديسيون لي لوب، نعرف وقتاش نخدم فور وقتاش نخدم وايل، يعني نحط راسي في دي سيتوياسيون اللي انكونفورطابل اترافير دي زيكزارسيس ولا هذا، باش نفهم مزيان اي حاجه اللي نسول راسي علاش ما نديرش، علاش ندير هكا وما نديرش هكا. خاصني نقلب على دي زيكزارسيس اللي نابليكي فيهم باش فريمون نفهم مزيان، ولا ندوموندي الناس اللي فاهمين شويه اللي قبل مني ولا هذا باش يشرحوا لي، ما يبقاش عندي دي نيونس. يعني الهدف هو منين نوصل، منين نسالي هاد لابارتي ديال البازيكس اللي خاصني نفهمهم، ما يبقاش عندي دي نيونس اسئله ما عندهمش جواب. فهمتي؟ لا، خاصني نكون صافي نطيت المسائل ديالي، عارف شنو الفرق بين هذه وهذه، عارف شنو وقتاش نخدم فور وقتاش نخدم وايل مثلا. من بعد هذا دابا هادو لي باز ديال البروغرامين اون جينيرال. عاد ندوزو للويب. الويب لي باز ديالو ثلاثه د الحوايج هما HTML CSS و JS. نقدروا نزيدوا معاهم حاجه الرابعه اللي هي HTTP. دونك هادو البازيك خاص دابا اي واحد يكون تيفهم فيهم، اللي اصلا اللي في الدومين اللي ماشي في الدومين كاع. بالنسبه ليا باسكو مثلا بلدان واحد اخرين بحال الميريكان وهذا ولاو تيقراو الدراري في ليكول HTML، حيت حيت هذا كاين هو دابا حتى اللي كيخدم الاس اي او ريفيرونسمون حتى هو تلقى شخص يعرف ضروري يقدر كاع ما يكونش كاع في الدومين. هذه واحد المهارات اللي خاص تكون عند الانسان ديال القرن 21. حيت انا بالنسبه لي بحال اللي كتدخل التليفون كتشوف البارامتر ديالو هذا راه بحال هكا كنتي كتشوف النافيغاتور ديما خصك تكون عارف. في لو كا ديال الخدمه في لونتربريز نلقى مثلا شي ناس اللي تيديروا مثلا باغي يدير كومبان ديال الايميلين، تيخصو مثلا في واحد لوتي مثلا انتركوم تيخصو يدير واحد لي تومبليت ديال يصاوب تومبليت ديال الميل، تيدخل تما تيخصو ضروري HTML. فهمتي؟ دابا البازيك تيخصو HTML. ستركتوري. HTML شنو هو؟ واحد لو لونغاج ديال ستركتور اللي تيعطيك ستركتوري لا بريزونس ديالك في انترنت. اي واحد دابا محتاج اون بريزونس ديالو في انترنت. اي واحد خاصو يصاوب ان بلوغ ديالو ولا اون باج ويب يهضر فيها على راسو ولا على الخدمه اللي تيدير. يعني خاصك واحد لي كومبيتونس باش تقدر تستركتوري داكشي اللي يبان في ديك ليكرون. يعني هما ثلاثه د الحوايج اللي تنقولوا HTML CSS جافا سكريبت. بوغ ان ديفلوبر خاصو يكون فاهم HTTP، واش هضرنا عليه في ليبيزود اللي فات اللي زقلها يقدر يرجع ليها ديال الويب سيرفيس ريست، وهضرنا فيه شويه على HTTP وعلى هذا لو بوين بالضبط ديال HTTP كيفاش هو لا باز ديال ديفلوبمون ويب، واللي مالوغوزمون الناس ما تيعطيوش لو طون ديالو كوم يلفو باش يقراو ويفهموه مزيان. فوالا دونك انا بالنسبه لي هادو هما لي بريروكي الاولين دو باز اللي خاص يكون فاهمهم شي واحد. بو ريزومي لي زالغوريثم، لي داتا تايبس، الويب خاصني نكون فاهم فيه HTML CSS جافا سكريبت و HTTP.
وي انا اللي بغيت نزيد على هذا الشيء اللي قال كمال، الشيء اللي قلتي دابا ديال لي كومون بين الديفلوبر، بين زعما لي تيب دو ديفلوبر فرونت اند ولا باك اند ولا ديفوبس. وكاين شي حوايج اللي بني خص يكون عارفهم اي واحد. مي هادشي اللي بغينا نقولوا ديال ليطاب اللي كتجي قبل ما نولي ان ديفلوبر، اللي خصو بغيت نولي ديفلوبر فرونت اند ولا باك اند ولا ديفوبس، خصني بعدا في الاول نمشي نعرف داتا تايبس، الجوريثم، انترنت شنو هو، كيفاش اش تي ام ال سي اس هذا اس هذا بخير. وي. ابخي كاين شي حوايج اللي ميم تكون خدام نتايا، انا بروفيل باك اند وندير ان بروفيل حدايا فرونت اند، كاين شي حوايج اللي اون كومون بيناتهم، يعني خص يكونوا عارفين تيخدموا بهم بجوج، ميم سي هما واحد كيدير فرونت وواحد باك، مي كاين شي حوايج اللي كيخدموا بهم بجوج. بحال باغ اكزومبل، بحال اكزومبل ديال جيت مثلا هو واحد لوتي دو فيرسيونيل اللي بيرمي دو فيرسيوني الكود واحد ان ديبو، وهذاك لو ديبو هو اللي نبقاو بوشيو فيه ونمرجيو فيه الخدمه يعني اون ديالنا غرو مثلا. الناس اللي ديبيتون ما يفهموش هاد البروبليماتيك اصلا، زدنا لهم واحد الروينه واحد اخر شنو هو جيت هذا. هو ايماجيني انت خدام في واحد صافي ساليتي القرايه ديالك، بديتي خدام في واحد لابواط، دخلتي النهار الاول خدام الكود، قلنا لك صاوب لنا واحد الحاجه، خدام كوديتي سالات النهار ديالك، شنو غدير؟ غتبقى عندك في ديك لا ماشين؟ ما يمكنش، خاصك تعطيها للناس الاخرين اللي معاك باش يتيستيو داك الشيء ويدخل مع داك الخدمه اللي داروهم حتى هما داك النهار. اون غرو كي هادشي اللي قال اكرم هو دونك هو واحد لو سيستيم تيقدروا نبارطاجيو فيه لو كود سورس كاملين وناشونجيو داك الخدمه ديالنا في اي وقيته بغينا، ونرجع في ليستوريك اي وقيته بغيت ديال لا دوغي دو في ديال لو بروجي ديال. هما كاين بزاف ديال لي زوتي دو فيرسيوني فهمتي، ولكن جيت هو احسن ما كاين دابا حاليا. كان اس في ان، كاين واحد ميركور ولا ما دابا تنضربوا على لو سوجي ديالنا 2020، ما نقولش شي 2020 واحد دابا خدم باس ما سير يمكن. قرا كيت. فوالا تمشي تخدم تلقى كيس لا. دونك انت في 2020 غتبدا في دي بروجي وتلقى فيهم اس في ان، طرح على راسك تساؤل، قول راح ندخل 2020 خصنا جيت فهمتي. وي صافي ابخي كاين حوايج اخرين، كاين مثلا بحال لي باكيج ماناجر. المهم ماشي شي حوايج اللي بوسي في الميتي، اللي بوسي في ماشي هما الدومين. بالنسبه لينا حنا دي بريغوكي. تا هما دي بخير اللي كومان بيناتهم. الباكاج ماناجر يعني تكون عارف كيفاش تتجاراو لا ديبوندونس بين لي باكاج، حيت اي بروجي ملي غادي تبغي تبدا تخدم، تبغي تبدا تخدم ان بروجي راه ما غاديش تبدا من الزيرو، يعني سبقوك ناس واحد اخرين خدموا حوايج واحد اخرين لا تخدمهم. مثلا البروجي ديالك بغيتي دير فيه واحد افيشي دي غراف ديال دي ستاتيستيك، ما غاديش ديفلوبي انت من الاول كيفاش ترسم داك الغراف. جاو واحد الناس قبل منك كالكو سوا داك اللونغاج اللي خدام به ولا الفريم ورك اللي خدام به، جاو الناس قبل منك صاوب واحد البيبليوتيك اللي تجاري لك لي غراف، عطاها غير الداتا هي ترسم لك الغراف، غيبقى لك انت كيفاش انستاليه عندك. دابا خاصك تكون تميتريزي لنا لي باكيج ماناجر في كل لونغاج ولا فريم ورك راه عنده ان باكيج ماناجر ديالو، خاصك تكون عارف غير اون ايدي اون غو واحد فيهم كافي. مثلا في ليكو سيستيم ديال جافا سكريبت كاين ان بي ام، في ليكو سيستيم بي اش بي كاين كومبوزر. فوالا دونك كاينين كل ايكو سيستيم ديال ان لونغاج راه عنده واحد ولا بزاف ديال لي باكيج ماناجر، يسوفي تفهم غير واحد بركه صافي، راه لو ميم برينسيپ تقريبا تتابليك على لي لونغاج الاخرين. ان باكيج ماناجر باش نزيدو نديطايو شويه هو واحد لوتي ديال لين كوموند، تتقول ليه السلام عليكم اون كوموند بغيت مثلا شارت، بغيت مثلا شارت جي اس مثلا ان بي ام انستال شارت جي اس، ولا عطيتي تقدر تسبيسيفي لي الفيرسيون اللي بغيتي انت بالضبط، هو تيمشي يتكلف. وديك الشارت جي اس مثلا اللي عندها حتى هي ديبوندونس مع دي بروجي واحد اخرين، هو تيمشي يقلب عليهم ويجيبهم يحطهم عندك في البروجي. كما كانوا لي باكيج ماناجر كنتي مثلا باش تانستالي هذا الباكيج هذا خصك تمشي انت تجيبو تيليشارجيه من البلاصه ديالو تحطو عندك في البروجي تكونفيغوريه، وإلا عنده حتى هو دي ديبوندونس باش تقلب عليهم تجيبهم حتى هما فهمتي. بلا فيرسيون اللي طالبهم هو اللي سينو طالبهم ما يعني انت هنا تتهنى من هاد لا جيستيون كامله، تولي عندك كوموند حتى تقول له بغيت هذا تيمشي يجيبو لك، وبغيتو بهاد الفيرسيون تجيبو لك ديك لا فيرسيون ولا ديبوندونس ديالها كلشي دونك تيجيب كاع لي ديبوندونس، ديك لاربوريسونس كامله ديال ديبوندونس هو تيتكلف فيها. والواعريه انه داكشي اللي جبتي عندك في البروجي ديالك ماشي ضروري تعطيه للناس الاخرين فهمتي، حيت هو عارف كيفاش تيجيبو فهمتي. تعطيه واحد الفيشي دو كونفيغوراسيون تقول له ها كيفاش تجيبو، يعني في اي واحد اخر جا خدا داك البروجي بدا يخدم به ما تكونش عنده في الاول،
تي لونسي اون كوموند تمشي يجيبهم ليه كامل من الانترنت، يعني البروجي ديالك يبقى صغير. سي سا. وي هادشي اللي كاين. صا ماش باقي شي بوين في هاد اللعيبه ديال لا بارتي ديال لي بريروكي ما هضرناش عليه. في لي بريروكي تيبان لينا باقي لو كوتي ديال لي تيست. جينيرالمون تناسوسي تنديفلوبيو، تنبقاو تنديفلوبيو، تنبقاو ديفلوبي يجي عندك واحد تيقول لك بغيت نزيد لي بوطون هنا، زيد لي هنا، حتى واحد ماشي ياخذ لا ريسبونسابيلتي ديال انه يتيستي داك الكود واش خدام ولا ما خدامش. فهمتي تقول لي ويلي كيفاش، فهمتي انا ديفلوبيتي يعني راه خدامه، فهمتي. ولكن دي فوا تقدر تكودي مثلا واحد لا فونكسيون تستعملها بزاف البلايص، الا بدلتيها في واحد البلاصه تخسر، الا بدلتيها في واحد البلاصه الكومبورتمون يتبدل في البلايص الاخرين كاملين، الوغ كنت ما باغيش تخسر في البلايص الاخرين كاملين. دونك لا سوليوشن هي انك تكتب دي تيست بالكود ديالك. يمكن نقولوا تيستي راه ماشي تيستي تجرب واش خدام ولا دابا هكا مانيوالمون يعني انتراكسيون هيومان، ولكن هادو حتى هما تيتكوداو، هادو اللي تنقولوا على تيست اللي تنكوديوهم باش يتوتوماتيزاو من بعد. فوالا مثلا انت صاوبتي واحد لا فونكسيون تحسب لك ا زائد بي، فهمتي تدير لك ا زائد بي، خاصك انت دير واحد لو تيست ديال واحد لو تيست تيتيستي هاد لا فونكسيون اوتوماتيكمون، تتصيفط ليه مثلا ا واحد و بي جوج، خصو ديما يبقى يخرج لك 3، فهمتي. هذا كوديتيه مره واحده، تقول لي لا صيفط لك واحد وجوج خصك تعطيني 3، فهمتي. يعني انت النهار اللي غتبدل في لا فونكسيون ما تبقاش تخرج 3 غتعرف بان عندك مشكل، فهمتي. اكزاكت. هذا هو البرانسيب ديال لا تيست. فوالا دونك ودابا كاينين دي ميكانيزم اللي تيجريهم تقريبا الناس ديال ديفوبس اللي هما الانتغراسيون كونتينيو، اللي تعطينا البوسيبيليتي انه اشاك فوا تبدل لو كود ديالنا نحاولوا نيكزيكوتيو كاع دوك لي تيست اللي كاتبينهم لي ديفلوبر باش نشوفوا واش كلشي باقي خضر، واش كلشي مازال خدام، ولا هاد لا موديف الاخرى راه هرسات شي حاجه في داك القنت الاخر اللي خونا كاع ما رد لها البال، كاع ما عارفه كاع واش كاينه في داك البروجي ولا لا. تمام. كل ما كنت كاتب لا تيست اون فوا تيبداو يكبروا لي بروجي تنولي انا ديفلوبر واحد الجزء صغير في داك البروجي، انا تنقدر نمشي نخدم غير على واحد لاسباس كليون، وداك البروجي راه فيه 20,000 اسباس واحد اخر وروينه وايكيب فيها 50 الناس. ما يمكنش حتى تفهم داكشي اللي تيديروا هذوك 50 الناس كامل وتستيه وما كامل خصكش تفهمو اصلا حاجه انت تزيد بوطونه. وساشون كو نتوما كاملين تكوديو او ميم طون 50 واحد، فهمتي. فوالا دونك هنا فين تتولي تيتبان لنا لا بويسونس لا نيسيسيتي ديال نكونوا نكتبوا دي تيست. ففينالمون كاع دابا تنهضروا على تيست دريفن ديفلوبمنت، يعني واحد لابروش ديال انه تنكتب لي تيست قبل ما نكتب الفونكسيون ديالي براسها، يعني بحال بالكا ديك العماد ديال منين نصايب لا فونكسيون اجو اد اللي تاخذ ا بلس ا و بي وتدير لهم لاديسيون ديالهم، تنكتب التيست ديالها قبل ما نكتبها هي براسها باش كوم سا تكون سيغ بانه ديما لي تيست راني تنامبليمونطي. دونك انا نكتب التيست ونصايبها، نكتب التيست اللونسي يعطيني فايل وخاصني الهدف ديالي هو انه يولي يعطيني ساكسيس. دونك ملي غادي نصايبها فوالا، وهذه اون ابروش اللي مزيانه و بون براتيك. مالوغوزمون ماشي كلشي تيخدم بهذا الشيء، حيت كاينين دي كونطرانت بودجي وهذا لي تيست تيزيدوا لنا لا شارج تيفرقعوا لي بودجي ديال لي بروجي، ولكن كاينين داك اللي ما عندناش حل واحد اخر حيت البروجي كبير فيه بزاف ديال القنات اللي كونيكتي بيناتهم، يعني خاصني ضروري اوتوماتيزي لي تيست ديالي. وي وبيان سور كاين بزاف ديال زوتي اللي كيسهلوا على لا تيست، زوتي ديال تيست بيهيفيور ديال كاين ميم دي نافيغاتور اللي كيخدموا مع هاد لي زوتي هادو باش كيدير لك اون كابتشر ديكرون. بزاف ديال لي تيب دو تيست، كاين تيست يونيتير، تيست فونكسيونيل، كاين بيهيفيور، كاين تجي تيستي لابليكاسيون كامله من دو بوطون بو تيبدا تيستي واش داكشي خدام ما خدامش. وي اكزاكت سي بون. هاد لابارتي ديال لي بريروكي وقيلا ريزومي. دونك هاد لابارتي ديال لي بريروكي قلنا خاصنا لي زالغوريثم، لي داتا تايبس، HTML CSS جافا سكريبت HTTP، هادو هما لاكوش الاولى. من بعد نميتريزي جيت ولا او موان نفهم لي برينسيپ ديال كيفاش تخدم لو سيستيم فيرسيونينغ جيت. هذا غادي يعطيني لا بوسيبيليتي انني نقدر نخدم اون ايكيب
ما نبقاش نخدم بوحدي، دونك داكشي اللي الكود اللي تنكتبو نقدر نبارطاجيه مع الناس كيما نقدر نريكوبيري لو كود ديالهم هما. واخا نكون خدام بوحدي راه مهم ندير جيت، حيت نقدر شي هكا نهار يتحرق ليا البيسي خاصني اون سوفغارد، خاصني نقدر ندير شي حاجه اليوم ونخربق كاع داكشي اللي كان عندي ونبغي نرجع لا فيرسون ديال الكود اللي كانت عندي البارح. فوالا ما عنديش كيت راه ما عندي والو. فوالا. لي باكيج ماناجر عطاوني بوسيبيليتي ان نانتيغري دي بيبليوتيك اخرين عندي، دونك كومسا تيهنيوني من الانستالاسيون ديال جيري لي ديبوندونس ايتترا. اي فينالمون لي تيست خصني ميتريزي تو سكي تيستين، او موان كنت واخا غير لي تيست اونيتير نفهم كومون لي زامبليمونتي. لي تيست الاخرين لي تيب دو تيست الاخرين مع الوقت راه غادي نطيح في ديكال اللي غادي نحتاجهم فيها. دابا بالنسبه ليا فوالا كما قلنا قبيله كنا ما عارفين شنو هو شنو هو الدومين، عرفنا شنو هو الدومين تاثيرنا عليه. دابا عرفنا شنو هما لي كود، شنو هما قرينا لي لي باس جيت انا في قريت كيت مسائل. دابا وليت تنكودي شي حاجه عندي في الدار باش نقدر نصاوب شي لعيبات. كيفاش نقدر نانتيغري اون اونتربريز، ولا شنو هي القرايه اللي خاصني نقرا باش ندخل لواحد لونتربريز نبدا خدام نولي اكتيف في المجال ديال الانفورماتيك. وي حيت دابا هادشي كامل اللي قلنا لي بريروكي تنقدر هادشي نديرو بوحدي. تقدر ديرو بوحدك في الدار. وي دونك يعني هنا ندوزو لواحد لو فولي اللي هو لو سيستيم ادوكاتيف عندنا، شنو اللي تيعطينا كوم من هاد لي بريروكي وكيفاش نقدروا نستافدوا منه في الانتغراسيون في لو مارشي دو ترافاي. فوالا اكزاكتومون. حيت انا نبغي نمشي لواحد لابواط يقولوا لي شنو قريتي شنو الدبلوم ديالك جينيرالمون هادشي تيطرا في المغرب. دونك شنو كيفاش نقدر نشق الطريق ديالي لون اونتربريز باش نبدا نخدم في الدومين هذا اللي شي باسيونيني دابا حيت قريت هادشي كامل. داكور دونك جينيرالمون عندنا حنايا لي لوغيا ديال لي زيكول ولا لي انستيتيو اللي عندنا في المغرب، دونك نقدروا نقولوا تيخرجوا لنا دي تكنيسيان و دي انجينيور على حسب لو بوزوان ديال هذاك لونتربريز اللي تتريكروتي. دونك هي تديفيني ديجا لو بوزوان ديالها واش محتاجه دي تكنيسيان ولا دي انجينيور. ماشي ضروري الا كانوا طالبين ان انجينيور، ماشي ضروري حيت عندهم محتاجين فريمون. دونك تيبقى سي دي شوا ديالهم هما، يقدروا يكونوا تيركروتيو تكنيسيان ولكن في الاخر غادي يدير الخدمه ديال انجينيور. تمام. دونك شنو هي هاد خدمه انجينيور والخدمه ديال تكنيسيان ديجا. دونك نقدروا نقولوا ك انجينيور في الكا ديال الديفلوبمون هو واحد لو بروفيل اللي خاصو يكون تيميتريزي تكون عنده واحد لا فيو ماكرو ديال لا شوز، اللي يكون عنده واحد اسي ديال لي زانفورماسيون باش ملي يتحط في واحد السيتوياسيون ديال مثلا ان نوفو بروجي ديفلوبي بروجي جديد يكون تيشوف واحد الطريقه ماكرو، يعني عارف شنو لي بارتي الكبار اللي فيه. يعني يقول هادي سا مارش، دونك عندي هذا الفرونت غادي نخدم، يقدر يديسيدي شنو هما لي شوا تكنيك اللي غادي يداروا، يخدم اون تيرم ديال لاركتيكتور. وجدنا لاركتيكتور تكنيك يقول لنا هنا الدياغرام كذا غادي نديروا على باز دوني كيفاش الاركتيكتور على شوا لي فريم ورك اللي غادي نديروا. دونك جينيرالمون الانجينيور هذه هي الخدمه ديالو. دونك غادي ضروري تكون عنده ديك لا فيو ماكرو ديال لا شوز اون بلوس دو لا كاسكيت تكنيك. بيان سور التكنيك حيت هو في الاخر غادي يقسمها، غادي يخدم داك الشيء، راه حتى هو يفي بارتي من ليكيب اللي غادي يكودي ولا اركتيكتور داك الخدمه. لو تكنيسيان جينيرالمون في المغرب ما تنطلبوش منه انه تكون عنده لا فيزيون ماكرو، حيت هو فينالمون نقدروا غير ناسينيو ليه وحده من هذوك لي طاش اللي كاينين وخدمته هو اكزيكوتيها وامبليمونتي ديك الحاجه. انا ما متفقش بزاف مع هذا لو كونسيبت، ما متفقش معاه بزاف حيت هما السيستم ادوكاتيف تيوصلنا لهذا لو ريزولطا. ولكن اكطوالمون في هذا الوقيته اللي فيها حنايا اي واحد كما كان خاص ضروري تكون عندك هذيك لا فيزيون ماكرو. خاص الناس اللي تيجيراو لو بروجي لي زاركتيكت وهذا خاصهم يدخلوا معاهم ليكيب كامله في ديك لا فيزيون وكلشي نسمعوا الراي ديالو وكلشي يقول داكشي اللي عنده يبروبوزي علينا. حيت فينالمون اللي تجي تشوف
انا مثلا جبت واحد الانجينيور دار لي اون فيزيون جلوبال، ولكن راه التكنيسيان نورمالمون بالاكسبيريونس ديالو في كاع لي بروجي اللي تيخدم عليهم، بلا طاش اللي طاح فيهم في كاع لي بروجي، راه تيولي عنده واحد لا فيزيون على انه هذه مزيانه هذه ما مزياناش، هذه تقدر دير، فهمتي؟ تولي عنده اكثر اكسبيريونس انه يقدر يعاونك في لا ديسيزيون، يقدر يعاونك في لا فيزيون، يقدر يدير احسن كاع، حيت يقدر يدير الاكسبيريونس هي اهم حاجه في هذا هي الدومين. انا تيبان لي من لو بوين دو فيو اكاديميك كيفاش الدومين خدام، كيفاش كيتقرا هذا الشيء. واحد المشكل حيت دابا هما تيقراو هذا الشيء بحال مثلا تقرا الانجينيوري في دومين اخر. يعني كاين دي دومين مثلا ديال الميكانيك ولا ديال جيني سيفيل، وهذا هذا الشيء صالح فيهم ديال باك بلس 5 يخرج انجينيور، يعني يكون عنده ريسبونسابيلتي ويكون ما غيديرش شي حاجه ديال التكنيك. مي في هذا الدومين هذا الشيء ماشي ما صالحش في الدومين. في الدومين اللي يقد يدير، اللي يقد كما قلنا اللي يقد هو اللي يقول غنخدموا بتال الفريم ورك ولا غنخدموا بهذا اللوتي ولا هذا، هو اللي تيكون تكنيك. واللي تيكون تكنيك راه هو التكنيسيان اللي ضرب بزاف في التكنيك، عنده اكسبيريونس. يعني الا خدينا واحد التكنيسيان اللي عنده 3 ولا 4 ديكسبيريونس وفي ان بروجي مع ان لوريال اللي يلاه خرج انجينيور، راه بيان سور لي ميو بوزيسيوني باش يعطينا لي شوا، وهذا راه هو التكنيسيان اللي ميم سي هو ماشي انجينيور كذا تبقى غير دي نو اللي بالي كاين واحد لا كومباريزون تقدر ديرها ديال واحد عنده باك بلس 2 مع واحد عنده باك بلس 5. في المغرب جينيرالمون الدراري ديال باك بلس 2 تيدخل تيانتيغري المارشي دو طرافاي بلو رابيدمون، حيت تيكون عنده تكنيسيان تيدخل بصالير اللي هابط شويه، تيقدر يبدا مع واحد المهم صالير تكون موين بارابور لو نومبر ديال لي زاني اللي قرا. المهم ديما حنايا في المغرب غادي سيستيم ايديكاتيف هو اللي الدبلوم هو اللي تيديسيدي، سي شي حاجه اللي ماشي غير هو متفق. هادشي لوجيك حيت هاد الدومين يفا ليكسبسيون الصراحه. داكشي علاش دابا ميم فاس او ريكروتور دونك لي ريسورس هيومان ديما تيكون عندهم هاد المشكل هذا، كيهضر معاك بحال تيهضر معاك على لي ديبلوم ديالك وعلى الوغ كو هنا اللي عندك اكسبيريونس راه تديباسي كاع داكشي كامل. دونك الا جينا نشوفوا دو بروفيل باش نكمل الفكره، سي كو انه واحد دخل باك بلس دو اونتربريز راه طاح في مشاكل، هضر مع الكليون بدا تيديفلوبي السيد جيت ولا عنده كيبطاطا في 3 سنين، فهمتي؟ واحد يلا بقى تيقرا في الاكاديميك تيقرا مزيان، تقدر تقرا او ام ال، تقدر تقرا بزاف الحوايج اللي زايدين، عنده باكاج كبير باكاج كبير، ولكن هذا ما يعنيش انك ملي غادي تخرج غادي تكون احسن من الاخر، حيت الاخر يقدر يكون قرا داكشي قراه بطريقه اخرى، قراه اون براتيك، فهمتي؟ سور لو تيران قرا سور لو تيران. يعني فينالمون ما يمكنش نقولوا هذا انجينيور هذا ديفلوبر، هذا تيجينا في الاخر كلنا تنخرجوا كاملين تكونوا دي ديفلوبر، وكاملين عندنا نفس الخدمه، فهمتي؟ ما كاينش واحد تكنيسيان واحد نعطيه لي طاش واحد نسيني، ما كايناش هذا. فينالمون بزاف د المرات تكون في اون انتربريز كبيره تلقى، نعطيك مثال دوزي في المغرب تلقى بزاف ديال لي انجينيور مركريتين، ولكن راه تيدير الخدمه ديال عطيني طاش نخدم هذيك، فهمتي؟ فين هي ديك ليسبري ديال الانجينيوري ديال 5 ديال، فهمتي؟ اللي واحد ليكزومبل، واحد لو بوين اخر في المغرب تلقى لا ماجوريتي ديال لي ديفلوبور مزيانين اللي تيخدموا مزيان، ويعني تحطوا في بروجي كي اسيري تيخدم مزيان تيقدر سويتشي بينات لي تكنو. تلقى كان تكنيسيان في المغرب باك بلس 2 ابخي مشى تمر على راسو، قرا على راسو، تحك مع الدومين، يعني داك النوليدج ديالو خداه من الاكسبيريونس، ماشي ما قراش في اكاديميك بزاف. وهذا هو هي احسن طريقه باش تعلم. فوالا يعني لوطو فورماسيون، هادشي جرنا لوطو فورماسيون كيفاش غنتعلم. فوالا دابا دونك هادشي ما يعنيش انه ما نمشيش لافاك ولا ما نمشيش نقرا، فهمتي؟ هادشي ماشي يقول الناس زعما لا راه ليكول عيانه ولا، ولكن il faut pas se dire انه انا تنقرا كانجينيور راني احسن من الاخر اللي هو تكنيسيان. لا ما كايناش هذه ما كايناش. و اون ميم طون هذاك الشيء اللي قلنا في الاول ديال لي بريغوكي، راه قلنا بانه ماشي ضروري لي بريغوكي راه تقراهم في ليكول ولا هادشي راه تقدر تقراه بوحدك. يعني انت واخا تكون باك بلس 5 وتيبان لك راسك راك تضيع الوقت
فهادوك لي كور اللي بوتيتر ما غاديش تخدم فيهم. هادشي جرنا واحد لو بوين واحد اخر، ولكن راه اون ميم طون راه تقدر تافونسي اون باراليل في داكشي اللي طالبو المارشي. مم. يعني دابا تقدر ديرنييرمون ولاو لي زيكول لي كون زيكول تيخرجوا لي انجينيور في المغرب ولاو تيوعيو هادشي. يعني ابخي انت دير كل عام تي اوبليجيوك دير واحد لو ستاج في لو ميليو بروفيسيونيل، كتحاك مع دي تكنيسيان، مع ناس خدامين في الدومين، تي اوبليجيوك ولكن دير دي ما ميني عمرهم بروجي. ما عمرهم ما غادي كاتشيو لا فيتاس اللي غادي بها الدومين. الدومين وي غادي بواحد الفيتاس شحال يعني. الا بغاو هكا خاصهم كل عام يبدلوا بروغرام، وهذه اون تيرم دو بيدجي هذا ما يمكنش، مستحيل. يعني على الاقل خاصنا نفيكسيو واحد 5 سنين مينيموم بروغرام يتبدلوا 5 سنين 5 سنين. يعني انت الا مشينا كاع نقولوا بميزور ديال 5 سنين، هذاك هذوك جافا ديال دابا ماشي ديال فوالا، وهذوك اللي لا جينيراسيون اللي يقراو في هذاك العام الخامس صافي غادي يكونوا هرب عليهم داك الشيء. انا تيجيني باش نكادريو شويه ليدي، سي كو ليكول مزيانه الا كانت تعطينا شي حوايج دو باز دو فون الالغوريثميك، تعطينا شي حوايج يو ام ال، تعطينا داكشي دو فون فهمتي اللي ما تيتبدلش واللي ديما تبقى صالح فهمتي. اش تي تي بي فهمتي الحوايج اللي ديما كاينين ديما يبقاو. ما يقرانيش لي ديزاين باترن داكشي مزيان، يعلموني داكشي اللي كاين ديما. ولكن لو رول لو بلوز امبورطون في ليكول هو يغيديك فهمتي. البروف خصو يغيديك، ماشي يجي يقول لك اجي نديرو جافا فهمتي ولا اجي نديرو طرن. وها كيفاش نديروا خاص انا بالنسبه ديك لا ليبرتي فين نتايا تقدر توصل بالنسبه لي انايا ان كور ديال لوريونتي اوبجي يشرح لي لوريونتي اوبجي، ماشي يقدر يشرحوا لي بجافا مثلا باش نتيست فيه لي تروك اللي بغيت، ولكن ما يامبوزيش عليا البروجي دو فان ديشود نديرو بجافا ولا يامبوزي عليا الكور نقراها بجافا. يقدر يدير واحد لوريونتي اوبجي كاين تيديروها بزاف في الكشوبه، ديك اورينتي اوبجي ماكرو فهمتي اللي يقدر يخدم مع اي بروجي. هو داك الكود بحال لي زالغوريثم تيتقراو بواحد بسودو لانجويج ولا انديبوندامون على ان لونغاج. اكزاكتومون. يقدر يقول لك كلاس يدير لها حتى هو واحد لونغاج بحال ديالو فهمتي، كلاس جينيريك داكشي، ولكن يقول لي في الاخر عندك اكزرسيس صاب لي هادي سير انت دير لونغاج اللي حبيت فهمتي. انا تيجيني حتى واحد القضيه اللي زعما مزيانه خاصها تكون في لي زيكول لي كون زيكول ميم في لي زيكول بحال هكا ديال ليستيا وهذا، هو يقراوك يعلموك البروبليم سولفين، يعني كيفاش تحل المشكل زعما بلا ما ندخلوش في ديتاي ديال نخدموا نشدو جافا ان كا بارتيكولير. خاصك تعلم كيفاش تحل ان بروبليم، لي بروبليماتيك اللي تيكونوا كبار اللي ريبوندي في دي بروجي بزاف، كيفاش تفكر كيفاش هذيك لا ميثودولوجي ديال التفكير هي اللي مهمه بزاف. فينالمون راه تكنيك راه فاش تقرا بي اش بي غتفهمو، تقرا فريم ورك وحده فريم ورك حيت هادشي غادي يحل لنا حتى واحد المشكل اخر ديال دابا اللي ديما تنطيحوا فيهم، ديال شكون اللي احسن سامفوني ولا رافيل هادي ولا هادي بي اش بي ولا جافا. ماشي عمرو ماشي سالي. علاش؟ حيت علاش تقول لي شكون اللي احسن؟ كيفاش شكون اللي احسن؟ كيفاش كل احسن هذا ماشي كاستيون اصلا. انا خاصني نقدر نقاد داكشي اللي عندي، يعني تنشوف شنو هو اللي غادي ريبوندي ليا لو بوزوان ديالي وشنو اللي تنرتاح فيه، شنو تنخدم فيه، شنو اللي بزاف ديال لي كونديسيون اللي تيتجمعوا باش يعطيونا هاد الديسيزيون هادي، واش نخدم بهادي ولا نخدم بهادي. ولكن اون فوا واحد صافي راه مزيان راه يخدم ليا. ديفلوبر مزيان هو اللي ما تيشوفش انا شكون اللي احسن ولا كياخذ يعني حاجه اخرى وصافي ونتحط في داك لونفيرونمون. انا عندي دوك لي باز ديال نقدر نسويتشي بين لي فريم ورك، ما عنديش مشكل يعني. دابا هذا شي زرنا لك لو بوين ديال تلقى بنادم تيقول لك انايا ديفلوبر رياكت تندير رياكت، ولا انا ديفلوبر تندير غير سيمفوني فهمتي. تقدر تكون عندك سبيسياليست في سيمفوني حيت تخدم به بزاف، ولا رياكت سبيسياليست رياكت تخدم به بزاف، تعجبك ولا ترتاح فيه، تعجبك تخدم فيه بزاف، تعجبك لي ميسيون ديالو بزاف، ولكن ما تعنيش انك تعرف دير غير هذاك الحاجه فهمتي. يعني انت ديجا خصك تكون تعرف شنو هو الجافا سكريبت مزيان. غدا يجي واحد البروجي في جي اس ندخلوا نفهم ليه، حيت انا عندي لي باز ديال لوريونتي اوبجي، عندي لي باز ديال فهمتي لي باترن، عندي بزاف الحوايج. يعني ما خصش ليميتي راسك فينالمون. الناس اللي كرياتور ديال هاد لي فريم ورك سورتو كانت نهضروا على لي فريم ورك، راه ماشي شي زيكسترا تيرستر اللي تيخرجوا تيجيو لنا شي حاجه
خارقه للعاده ولا ما تتشبه حتى شي حاجه كاينه في كوكب الارض. اه لا هو راه اللي خونا ملي جا صاوب فيو جي اس ولا ميم باترن ديال رياكت اختار رياكت انجولار. تبدل عليك شويه السانتاكس دي كونسيبت جداد، ولكن الليدر هي هذيك الفيناليتي راه هي لا ميم. راه تنحاولوا نحلوا نفس المشكل. فوالا هو ما تيمشيش ياخذ شويه داكشي اللي عجبو في انجولار مع كنخدم معاهم، جرب من عند رياكت شويه وسق داكشي خرج لي في جي اس ولا كوميونيتي زادوا شي حوايج وهي هذا الامور. صافي دونك انت تحاول ديما تكون عندك هاد لا بوسيبيليتي ديال انك تادابتا، ما تبقاش تسد على راسك في واحد الفريم ورك ولا واحد التكنو وتقول صافي وتغاطي دي زوكازيون واحد اخرين. هو دابا هذا اللي تنقولوا عليه ديال في جي اس راه كنخدم عند جوجل عند انجولار، فهمتي؟ وي انت هو كري فريم ورك يعني ما تبقاش تسد على راسك. تقدر شي مرات تخدم جافا سكريبت ناتيف، يعني ماشي ضروري دير فوالا دونك هذه تكون كاع احسن حاجه الا لقيتي كيفاش تحل المشكل بشي بتناقش. ناتيف. انا بالنسبه لي احسن تخدم تزيد عليك شي كوش واحد اخرى اللي فريم غادي ورك فوالا. دابا هادشي هذا تيجرنا انه فوالا انا تنقرا في ليكول، بروف تيجي تيقول لي دابا هادشي اللي كاين، بروف تيجي تيقول لي عندك بروجي اي اس بي بروجي عندك كتخدموا الدراري فيجوال ستوديو نديروا شي حاجه دوت نت، فهمتي؟ انت تلقى راسك مجبر على انك تقرا داك الكور حيت في الاخر العام عندك واحد ليكزام خاصك انت ديبلوم بيان سور حيت كنا باغي تانتيغري واحد لابواط. انا ماشي يفو باس دير لا راه تنضيع الوقت، فهمتي؟ هي راه من واحد الناحيه راه يضيع الوقت، فهمتي؟ واحد الناحيه راه يضيع الوقت حيت كنتي انت غتختار ماشي ان غازون باش تلاشي ولا ديموراليزا ولا انت عندك واحد لوبجيكتيف في راسك، خاصك تحاول تستافد تبروفيتي من هذاك لا بريزونس ديالك داك لو كادر اللي هو ديك ليكول ولا هذا، تبروفيتي لو ماكسيموم داكشي اللي يوصلك لهذاك لو ريزولتا اللي بغيتي دونك انت داك البروجي كيما بغا يكون واخا يكون بالدوت نت تقدر دير منه بزاف ديال الحوايج. ما تنقولش الدوت نت زعما راه الدوت نت عيان هذا عطانا مثال باش ما يخرجش حيت الدوت نت يقول لا ماشي نقولش الدوت نت على انه عيان حيت جينيرالمون تلقى الدوت نت، فهمتي؟ الوغ كنت تقدر تكون باسيونيك بي اش بي ولا جافا سكريبت ولا شي حاجه مودرن تي باسيونيك. وملي تمشي تشوف مثلا في لي زوفر دومبلوا دابا تخرجوا لك بي اش بي 100 اوف وجوج في الدوت نت، تقول واش يقريونا هادشي؟ تقول انا بغيت غير مثال كون بغيت نخدم والله ما نشوف دروبال مثلا انا يسلكني دروبال ولا مثلا رياكت نطلب، فهمتي؟ بي اس بي اون جينيرال زاد بي اس بي مطلوب بزاف. المهم انت هذاك اللونغاج اكس مطلوب بغيتي تقرا في القرايه. دونك هنا اش تقول عندك فوالا نقدر نكون تنضيع الوقت مع اللونغاج دوت نت، ولكن نحاولوا نستافدوا من هاد الاكسبيريونس ديالنا. عندنا ايكيب، عندنا دراري تنقدروا نديروا دي بروجي فان ديتود، تنقدروا نخدموا اونصومبل. يعني اجي هذوك لي بريروكي داك جيت وداكشي اجي انستوريو هنا دابا نحطوا جيت كذا، اجي نحاولوا نديروا اون جيستيون دو بروجي بيناتنا بكانبان مثلا اجيل، نقولوا هذا هو شاف دو بروجي، هذا هو الفرونت اند ديالنا، هذا هو الديفوبس ديالنا، فهمتي؟ تحاول في وسط ليكول تحاول دير اون ميني اونتربريز، ميني ستارت اب، فهمتي؟ وهذاك اللونغاج كيما بغا يكون راه تيكونوا فيه حوايج مزيانين، فهمتي؟ كيما بغا يكون يعني تقدر غير هذاك لو فيت ديال انك تابليكي لوريونتي اوبجي مزيان ولا تابليكي دي ديزاين باترن راه مزيان، فهمتي؟ تقدر تانسبيرا منه. راه نفس الحاجه تلقاها في هذاك اللونغاج اللي عاجبك انت ولا اللي مطلوب في المارشي ولا هذا، راه نفس لي برينسيپ. دونك انت غير حاول تيري لو ماكسيموم من داك ليكسبيريونس، وعندك واحد لا شونس ديال انك عندك دي زامي معاك تيقراو معاك، حتى هما تحاول تيري منهم كل واحد تيري منهم حتى هما لي زانفورماسيون اللي عندهم وتخدموا كايكيب. هنا هضرت فيها عماد واحد لو بوين مهم بزاف اللي هو لو طرافاي اون ايكيب. وهذه الحاجه اللي هو واحد لي غير اللي تنديروها بزاف ملي تنكونوا تنتعلموا ولا في القرايه ولا حنا دو ناتور. هذوك الديفلوبور اللي تيكونوا باسيوني وهذا تيكونوا انتروفيرت، يعني سادين على راسهم، تيكونوا شويه ما عندهمش بزاف مع السوسياليزاسيون مع الناس مع لي هادشي ورثناه من السيستم من الاول. كنقرا كيمشي كيتسدك في الدار هكذا، تبغي تخدم بوحدك تبقى تيستي سد عليك في البيت. الوغ كو هنا تتراطي عليك واحد لوكازيون ديال انه تبارطاجي والناس واحد اخرين يقراو هذاك الكود ديالك، يعطيك دي غومارك، تعرف الناس واحد اخرين كيفاش تيخدموا.
واهم حاجه هي اون فوا تتحط في واحد السيتوياسيون ديال بروجي في ايكيب، نهار اللي غادي تمشي تبوستيل لديك لابواط ويقول لك اوكي بسم الله بدا معانا، هنا صافي ما بقيتيش، ما غاديش يقول لك هاك صافي هادي ارجعوا عندك من دابا واحد الشهر ونشوفوك شنو درتي. لا هذه ما عمرها ما تكون، غادي يعطيها لك وغادي من دابا ساعه غادي يرجع عندك، غادي يكون وانت غادي تكون غير واحد جزء صغير من ليكيب. يعني خاص تفهم كيفاش تكون ديجا مولف تخدم اون ايكيب، كيفاش انتراجي، كيفاش تكومونيكي، سورتو الكومونيكاسيون. فبحال اللي قال عماد هذه واحد الحاجه اللي احسن وقيته ممكن تبراتيكيه هما دوك لي ميني بروجي ولا بروجي د فان ديتود اللي تيخدموا بينهم ترينون. حاولوا تانستوريو هادوك هاد لي بون براتيك، هذاك الشيء اللي قلناه. مثلا علاش غادي تبقى ترانسفيري ليه البروجي في كلي وهو يكمل عليه ويعاود يرجع لك كلي صيفطوا لي باغ ميل ولا صيفطوا لي لا جيت هاب وهذا وقاد ديبو دابا كنت في الاول تجيك صعيبه كاين واحد البلان كاين واحد ما بقاش كاع داك البلان ديال الكلاو يجيك شي بلان اللي عرفتي الا صيفط لك البروجي في كلي اس بي ولا في ايميل زيبار، يعني صافي هو خاصو يحبس هذاك اليومين انت سالي انت ديك الخدمه. هذا هو المشكل. البلان سيدي هذا بونوس من عندنا، هذا هو انه جيتوب راه دايرين واحد جيتوب اديوكيشن باك. الا كنتي اتيديون تدخل تعطيك بزاف دي زوتي، تعطيك كاع دي سيرفر فين تيستي، تعطيك دي زوتي لا فالور. شحال لا فالور توتال ديال دوك لي زوتي اللي تعطاك تقريبا شي 1000 يورو ولا اكثر. وي كثار من 1000 يورو، كثر بزاف. اي كادو كتاخذها، كنتي تعطيك كادو تقول لك اسيدي انستوري لنا داكشي، يعني كنت مونطيني البوار ديال بصح على تعطيك ولا تعطيك جيتوب، تعطيك لي ديو ديالك باش تخدم. مثلا في الكا ديال باش تعطيك باش بي ستورم، تعطيك نون دومين سيرفر فيه $500 ولا دا حرك فيه حتى هي دير ديفوبس مع راسك بايمون كاع دي كونت غراتوي بزاف ديال لي بلاتفورم. دير ديفوبس، ديروا لو لين في الديسكريبسيون في الفيديو كوم سا لي زيتوديون خاصك غير ان جوستيفيكاتيف كوم كوا راك اتوديون، يعني كارت ديال انا كنت درت صاحبي خديتو انا بلا كارت ناسيونال، شافوا فيه العربيه طاولي. المهم هذا لو بوين اللي يهضر عليه كامل المهم ديال لو طرافاي اون ايكيب ديال لي ميني بروجي وكذا مهم بزاف، باش راه كيما قال لك تقدر انت يبان لك بلي اليز تخدم بوحدك تقرا بوحدك، مي راه ملي غادي تخدم في لو ميليو بروفيسيونيل غادي تخدم مع ايكيب، يعني تكون غدا خدام مع واحد انت كسوس انت فرونت اند ولا باك اند ولا ميم ديفوبس، راه خاصك تهضر مع لو فرونت اند يقول لك صايب لي هذه ولا الا كان باك اند واش لي هذه عندي مشكل هنا، يعني ضروري ما ولا تكون تسابورتي اون ايكيب من بعد، يعني ضروري ما تخدم اون ايكيب ضروري. والناس راه طوب وحجر، الناس عندهم دي كاركتير مختلفين فهمتي. خاصك تحاول تكون في داك المود ديال تادابطا مع الناس فهمتي. راه ماشي تبقى غير مع لا ماشين ولي زالغوريثم، حتى الناس تيوليو تيهم تيدخلوا. واحد ما تيبغيش داك الكود يكون بحال هكاك خاصك تيباطي معاه، واحد عنده دي زيدي خاصك تيباطي معاه، ولكن فهمتي في اطار ان البروجي ينجح. تعلم ما تاخذش داك لي ريمارك بيرسونيل. مثلا في الكود ريفيو ملي واحد يدير لك ريفيو الكود ديالك ويقول لك هنا كان خاصك دير هذه، انت تيبان لك لا راه هو تيخربق عليه، ولكن ما تاخذش بيرسونيل بانه هذاك الكود راه هو انت ولا خدمتي هي انا يقدر يكون تيعاون. بالعكس خاصك تشوف داك الكود ريفيو شي حاجه تستافد منه، يعني هو الا قال لك استعمل مثلا واحد لا فونكسيون ولا هذه ما ديرهاش وهذا تستافد منه، يعني هو عنده اكسبيريونس عليه. وي هادشي اللي كاين، هذا لو بوين هذا مهم بزاف. وي بصح هذا انا باغمي لي زيغور اللي كنت درت انا في الادبي ملي كنت نتعلم بروغراماسيون كاملين نخدم بوحدي. دونك لو جور اللي بديت نخدم اون ايكيب طراو عندي هاد المشاكل هادو، وكان خاصني شويه ديال الوقت باش نتادابطا باش نتعلم انتراجي مع الناس الاخرين. دونك كان حتى داك الكاركتير كومونيكاسيون ما كنتش اليز باش نكومونيكي مع الناس الاخرين، نشرح لهم اش تندير، غير باش نشرح لك شنو درت كان عندي بروبليم. نعم وي جوستومون دابا هذا المشكل انا الخدمه وغادي نجي نشرح لك شنو خدمت، درت شي حوايج زوينين، ولكن ما نقدرش نبريزونطي راسي، ما نقدرش نبيع داك الشيء اللي كنقول لك فوالا هذا وانت تقول لي والله الا هادشي هذا اللي درتيه خطير وضربتيه فيه ما درتي ان افور. دونك الفون ميو تعلم ليه في الوقيته ديال التعلم اللي هي لاكول، تخرج ناضي عندك هذا لو باكاج. عندك وكاع تقدر الا كنتي انت والدراري صحابك تخدموا على تكون واحد ليدي، كنتو مريحين في قهيوه الدراري بروجيكت فاندي شنو نديروا فيه،
نديروا واحد السيت ديال ما عرفتش ديال لي زانونس فهمتي غادي حنا نديروا لي سيت لي زانونس ديال الكرا ديال الطوموبيلات فهمتي غنبقاو نصاوبوا داك السيت ديال لي زانونس بيناتنا بقيت كذا تقدر واحد النهار هذاك السيت يولي بصح فهمتي يولي خدام بروجي تبدا تدخل منه فلوس كذا فهمتي يعني ماشي شي حاجه اللي سوزيستيمي ديك الطرافاي ديكيب خاصكم من الاول فهمتي تفكر ديما انك راه اي حاجه تقدر تكبر فهمتي وي سي سا دونك هذا هو المايند سيت ديال لونتربرونور دونك ما تاخذهاش كوم دير لهم واحد فرد منزلي وتصيفطو وصافي سالاش انا تنسى فوالا كلشي خاص الصراحه خاص حتى لي زيكول يغيديو في هذا هو كاين واحد المشكله دابا هنايا تشوف القضيه كاع ما بغيتش صراحه ناتاكيو لي بروف هنايا كاع البروف حتى هو اصلا ماشي ما قديش نصبر انا هذا البوين كاع البروف حتى هو ماشي واش ساكسيس ستوري اللي مصايب فيسبوك ولا هذا اللي غاتنسبير منه انت كيبان لك هو بروف يعطيك كور فهمتي كيلوح عليك داك الكور وانت كتقطو ليكو وسير شي تي دي وتقاتل داكشي مضارب مع فوتوكوبي دابا مشينا واحد البوين ديال انه في ليكول انا المهم على الاكسبيريونس ديالي اللي قريت في لافاك كنا نقراو مثلا السي نهار الامتحان تدوزو في ورقه فهمتي صاحبي راه 2020 الا كنت وصلتي للامتحان باقي ما وصلتيش للامتحان شي واحد كيبدا يقريك ماشي واحد اللي انسبير كيبدا يقريك واحد البروف تيبان لك واحد السيد مسكين عنده كريدي عنده هذا شوف انت من تسمع البروف يقول لك دوز ليكزام في ورقه ما يعني انت ما تبقاش انسبير منه اول حاجه ثاني حاجه اللي تعرف شي بروف هنايا تيدير هاد الحاجه هادي هاد العمل الاجرامي يقول لي حبس ما باغيش يخدم داك البروف علاش لان هما دابا بالنسبه لهم بحال هكا في لوكا ديال لافاك حتى انا دوزت في ليكزام ديال جافا في 3 سوايع في لونفي وراق هما تياخذوها كونتران تكنيك ماكش لي يدير ليك دي ماشين لكل شيء ولكن ماشي ضروري اصلا داك البروجي يكون بريزونسيال داك ليكزام يكون بريزونسيال فوالا علينا نخدموه في الدار فوالا دير لنا شي بلاتفورم يلا ما يمكنش هما الامتحان تيدوز في نجي كاين اصاحبي هذا سنغامن لواحد الحاجه اللي مثلا دابا كاين واحد لي بروغرام سيرتيفيكاسيون فهمتي كاين لي سيرتيفيكاسيون يعني مثلا انا بديت نقرا مثلا نعطيك الكا ديالي باش بديت خدام على سيمفوني لقيت بلا كاينه اون سيرتيفيكاسيون سيمفوني اللي تتبرميت لك انك تلوفلي اب تطلع النيفو ديالك مزيان في الفريم ورك و زعما ريكونو يعني الناس اللي في الدومين الناس اللي تيقلبوا على دي بروفيل سيمفوني يشوف هذيك كيقول لك خونا هذا راه فريمون تيميتريز يعني بلا ما تحتاج كاع دوز لي اونتروتيان اللي عنده ديك السيرتيف هادوك كيفاش يديروا دوك لي سيرتيفيكاسيون عندهم دي بلاتفورم تمشي دوز فيهم ليكزام في بي سي ولا اون لين تدوز ليكزام ديالك عندك كيو سي ام ولا يقدر كاع يكون كود تشالنج كاين واحد مثلا سميتو كودين تشالنج قال لك انا اكزام تما دوزو ليا تما وقول لي جاوب ليا انت مثلا كودين تشالنج لي زيكول يقدروا يشريو دي ليسونس ديال كودين تشالنج يدير لك اكزامبل فيه بلاصه فين تيستي فيه بلاصه فين تكومبيلي ماشي ورقه وستيلو اصاحبي في 2020 يقدروا فيه الوقت هو كاونت داون يعني ما كاينش ما فيش اللي كان يوز كيس لي زيتيديون اللي تتفرجوا فينا ولا بحال هذا الشيء هذا ما خاصكمش ديمو غاليزا الفيديو راه كاين كيفاش تحاول تستافد لو ماكسيموم من هذا غير ان بتي ميساج للناس الا كان تتفرج فينا شي واحد اكاديميك في شي وزاره ولا تتفرج فينا شي واحد في شي فاك هادشي راه سمحوا لينا ما قدرناش نصبروا على هادشي كله نديروا هادشي راه ما مزيانش 2020 مزيان وي شنو حيت دغيا دابا الا جينا نشوفوا ما قدرتش نسد البارونتيز دغيا الا جينا نشوفوا صاحبي الا جينا نشوفوا لو دومين يقدر يغابورتي للمغرب بزاف الحوايج فهمتي يقدر يغابورتي لنا بزاف ديال الحوايج اللي منهم ليكونومي ديالنا نقدروا نبنيوها غير على مثلا نقدروا نبنيوها بارتي كبيره منها على الانفورماتيك حيت شنو تنيسيتي ولا بيسيات كذا بيسي دري بولا ضو انترنت فهمتي يعني نقدروا نكريو بزاف ديال لي بروفيل مزيانين ما تيدوزوش في الورقه ستيلو لي زيكزام ونجيبوا دي بروجي من برا ونخدموهم في المغرب فهمتي حاولوا ما تكرهوش الدراري في هادشي خليو الناس محتاجين خلي الناس محتاجينهم بزاف كاع
هذه رساله لمن يهمه الامر ياك. فوالا هذه رساله بسيطه اللي كنا تنبغيو نقولها لي بروف وما تنقدروش حتى شي نوطيو. عماد واقيلا راه كنصيفط على الامزاجي كنقال لهم البريه الصح انا لك واحد البريه واحد البروف انونيم. اهم حاجه اللي كنبغيو هنا نمشيو لها بنادم هي اللوطو فورماسيون. كاين اللي ما جاش كاع من الدومين، كاين اللي ما عندوش. المهم هذا لو كا بحال لو كا ديالي مثلا انايا انا ما قريتش كاع الانفورماتيك، زعما الفورماسيون اكاديميك ديالي راه ماشي كاع من الانفورماتيك، مي لوطو فورماسيون الا كنتي باسيوني بالدومين لوطو فورماسيون هي اهم حاجه. والدومين هذا ما خصكش دير في راسك باللي غنقرا هذه وصافي غنبقى خدام بها شي قاعد. ديما غتبقى تتعلم حوايج جداد ديما. وهذا كاين اللي كيشوفوا هذا تيقول لك لا الانفورماتيك نبقى انا كل مره تخرج حاجه جديده. انا بالنسبه لي ان بوان فور الدومين ما تيموتش، انا ديما كنبقى جديد، ديما كنتعلم حوايج جداد، ديما كنشوف مشاكل جداد كيتحلوا، ديما كاين ان بوزوان جديد. يعني الفورماسيون مهمه بزاف. الانفورماتيك بحال الميكانيك حتى هي شويه، فهمتي؟ الميكانيك كل عام تخرج طوموبيل جديده، كل عام تيولي عندك سيستم الكتريك، سيستم مع شنو. داك الميكانيسيان ولا داك الانجينيور ميكانيك خصو ديما يبقى غادي مع الدومين، حتى هو خصو ديما يبقى عارف البوجي فين ولا ديال المرسيدس الاخرى فين ولا واش داكشي، فهمتي؟ سينو لو بوت ديما هو تشيرشي لو بيانات ولا فاسيليتي الحياه ديما. فوالا يعني ماشي غير كنجيو كنبقاو نخرجوا بزاف ديال لي لونغاج بزاف ديال الفريمورك، لا لو بوت راه هو باش تعلمهم، راه تولي تقد دير حوايج احسن وفوق تقل. لوطو فورماسيون مهمه بزاف في الدومين. مزيان خاص تكون تتعلم بزاف، تتعلم ليرنين كيرف في الاول تيكون شويه تكون صعيبه تتعلم، يعني كتاخذ بزاف الوقت باش تتعلم الحاجه، ما بخير كتبقى تطلع الليرنين كيرف ديالك خاص شويه تتعلم بزاف. حيت ما بقاش لنا بزاف ديال الوقت نورمالمون باش نكلوتوريو هاد لابارتي ديال الشيء اللي كنا تنهضروا عليه ديال لي سيستيم ايدوكاتيف قرايه وداكشي. كاين واحد لو فولي واحد اخر اللي هو ملي تبدا كديفلوبر في اون انتربريز، ساليتي قرايه بديتي انتربريز بديتي كديفلوبر، نورمالمون تبدا تقدر تكون الا بديتي عادي تبدا ستاجير من بعد تولي ديفلوبر. ديك العامين الاولى خص المايند سيت ديال البنادم اللي داخل لونتربريز يدخل كانه باقي تيقرا، فهمتي؟ غير هو تيقرا في لونتربريز. يعني جينيرالمون داك العامين الاولى تكون صالير هابط، يعني قال لك مثلا صالير اكس انت جالك هابط، قلتي انت وانا كنت نقرا باك بلس 5 نخلص قدا وقدا في الموا، ودابا غنجي تعطيني انت 5000 درهم مثلا ولا 4000 درهم، خصني انايا 15000 درهم ولا، فهمتي؟ انا انجينيور انا، فهمتي؟ انت تشوف لا رياليتي كو مثلا لي زوفر ما كاينينش بزاف ولا لا، دونك هذيك هي لوفر اللي عندك فوالا ساعه ولا خود ديك لوفر، فهمتي؟ كيما بغات تكون، ماشي زعما كيما بغات تكون راه تحت السباط ولا الا فيها واحد لانتيغي ليك نتايا اللي غتعلم منها شي حاجه، اصلا انت ما تعرف دير والو ديك الساعه. الا جينا نكونوا واقعيين، فهمتي؟ انت نعطيك 15000 درهم، شنو غتصاوب لي انا؟ واش تصاوب لينا درنا الاركيتكتور وتصاوب الناس ديبلوي كذا داكشي كامل يكون خدامني؟ ما ديرش. صعيب من بحال هذا الشيء هذا باش صعيب. يعني انت مزيان هذيك في الاول ما تاخذ الصالير مزيان باش ما يكونش عندك ريسبونسابيلتي كبار، حتى في الاول خاصك تعلم لو ماكس. لا. الميليو بروفيسيونيل تعلم هو الا كان صالير مزيان وغتعلم مخيره بغينا هذا الشيء اللي بغينا، ولكن الا ما كانش سير خذ داك التشالنج بدا فيه، تتلاقى مع تيكون عندك الناس دي تيم ليد، تيكون عندك دي ريفيرون تكنيك تتعلم منهم بزاف الحوايج. ديك العامين الاولى ما يمكنش شي واحد يكذب عليا يقول لي ما تتعلمش بزاف الحوايج، فهمتي؟ تعلم بزاف الحوايج، ولكن او ميم طون دير في راسك انك عندك اون كارير غاجيري، فهمتي؟ غتقول مثلا انا واحد العامين خصني نولي ان ريفيرون تكنيك مثلا في هذا لو دون. انا اختاريت مثلا انا بي اش بي، خصني نولي ريفيرون تكنيك في بي اش بي. يعني الا كنا خدامين في واحد ليكيب وحصل شي واحد نقدر نديبلوكي، نقدر نعاونو، فهمتي؟ من بعد هذيك العامين نقدر نمونطي اون ايكيب ديال 3 بيرسون نخدموا على سيت مثلا سيت دروبال، نقدر نشابوتي لو بروجي، دير هذه الفيزيون ديالك. من بعد هادشي تسمى تولي ان تيم ليد ولا ان تيم ليد دير واحد لو بروجي صغير. سي با انورم، ولكن او ميم طون يبدا تخدم على واحد لي سكيلز وحده اخرين ديال لا جيستيون دو بروجي، نهضر مع الكليون كذا، فهمتي؟ شيفراج، نجيري لي ديفلوبور ايتترا، دات افكت لي تاش الناس تشوف عندك بي لا فوالا، فهمتي؟ هنايا ملي توصل لهاد لو ستاد هذا تقدر تنيغوسي ديك الساعه، ولا تقدر تبدل لا بواط، ولا تقدر تنيغوسي صالير مزيان.
غير هو ديك العامين الاولى ما الواحد ما يبقاش يدير العصا في الرويضه، سير تخدم تعلم فهمتي، جا صالير مزيان هو هذاك ما جاش. كونوا غياليست مع راسنا، ما فوالا تبقاش تكذب على راسك. فوالا يعني ماشي لو فات كو عندك ان تيتر ديال باك بلس 5 ولا غروند ايكول انجينيور ديتا ولا شي حاجه، صافي دير كو راك يعني من نحطوك دي لو جور زيرو في البواط راك غتبدا تحل لنا المشاكل ديال ديك لابواط. فوالا يعني اكون يعني راك هوزمون دابا حاجه صغيره فتما، حاول تادابتا، حاول تعلم، حيت غتلقى شي حوايج مختلفين توتالمون داكشي اللي قريتي، وهادي كلشي عاش هاد لا ترانزيسيون حاجه يعني نورمال. هوزمون دابا حتى الدراري تلقاهم فاش كيقرا مثلا في ايكول بريفي كون ديكول ولا تلقى تيبيعوا ليه في الاول دي تيتر حتى ندوبل ديبلوماسيون، داكشي راه ماركتينغ، كيبيع لك شي حوايج اللي انت فاش كتخرج صافي هو اللي غتلقى واحد الصالير دوموندي ان صالير. اه ملي كتجي تشوف واحده السيستم هو داير هكا. في الكوميرس في جيستيون ممكن هادشي خدام. ولكن في الانفورماتيك الناس نهضروا على ديفلوبمون انفورماتيك، ماشي حتى الانفورماتيك كامله، من ديفلوبمون انفورماتيك. يعني انت ملي تبغي تخدم في الاول، انت الدبلوم ديالك مزيان، عندك دبلوم قريت في ايكول كبيره يقدر ينفعك من هنا واحد 3 ولا 4 ملي تولي تيم ليد ولا اركيتكت، ديك لي باكاج كاملين تقدر تستعملهم. ولكن انت النهار الاول كون سيور انه انا حطك نقول الا عطيتك 15000 درهم، انا يا تندخل انا مثلا عندي بواط تنقلب على انجينيور يقول لي يعطي 15000 درهم، ماشي مع بعيد نقول لها اجي انت يلاه تخرجتي هاك 15000 درهم، نقول لها طلع لي دابا ستارت اب ديالي، طلع لي الاركيتكتور ما غاديش يطلع لي، ولا حتى الا طلع اش اللي طلع غيطلع عرفت العصا فهمتي، حيت يلاه اول وحده تيطلع فهمتي، اول حاجه تيديرها في حياته فهمتي. دونك يقدر يكون شي واحد واحد لو خارق، بوين يقدر يكون شي واحد خارق ولكن هذا اللي عنده واحد سكيلز، الا عنده سكيلز، حيت وقيت هاد القرايه كان معلم تيخدم على دي بروجي انيكس ايتترا، هذا راه السكيلز ديالو هما اللي غيخليوه يدوموندي داك السالير ماشي الدبلوم. هذا غادي يقنعك او مومون ديال لونتروتيان، من لي سيري ديال لونتروتيان اللي غادي ديرهم لاباط. سي سور كو غادي يقنعهم بواحد، الا طلب واحد لو سالير غادي يعطيوه لك، ولا غيقربوا لداكشي اللي فوالا حيت هذا ما تينيغوسيش في الدبلوم ديالو، تينيغوسي معاك شي حاجه اللي واقعيه، اللي هي لي سكيلز ديالو. يحط لك بورتفوليو ديالو في كتاب فيه كاع لي كونتريبيسيون ديالو، شنو دار، تقرا ليه الكود ديالو، غادي تفهم بان خونا تيفكر مزيان. طياره طلع كودين شالنج ولا واحد ميني بروجي اون دومي جورني، يجي عندك لابواط تحط ليه واحد الكا عندكم تما اللي شويه تنكشتوا معاه باش صايبتوه، غيبان لكم بطريقه واحده اخرى. نتوما كيف 5 الناس كاع ما فكرتوا في هذيك اللعبه، هو حل لك هذاك المشكل بالزربه، قال لك علاش ما نديروش كذا كذا. طيب انت تقول هذا المغيط كاينين هاد الناس هضر، كاينين هاد الناس كاينين خدمنا معاهم بزاف كاع. واحد لو بوين بغيت نزيدو في ديك تهضر على السيستيم ايدوكاتيف قبيله. كاين واحد لو تيب ديال لي زيكول اللي تنشوفوه دابا اللي مزيانين الصراحه، اللي هما فهموا الدومين مزيان، بحال لي زيكول بريفي بيان سور، بحال 13 37 ديال لي لو سي بي اللي هي اللي شفتها، كاينه في خريب كاع ليكول. هما لو برينسيپ ديالها بحال اجونس، بحال اونتربريز، يعني بحال شي اونتربريز فيها دي كاينش داك لو سيستيم ديال اكاديميك لي كلاسيك تدخل تقرا. كاين دي بروجي كتبقى من داخل بحال ان بروفيسيون، كتخدم على دي بروجي ديال بصح، وكتستافد. كاين معاك دي لي بروف بلاص اللي يجيبوا لك ان بروف اللي ما عرفتش انا، ما بروف اللي عنده واحد الباكاج ديال داكشي، كيجيبوا لك واحد من الدومين حتى هو اللي تي اسيستيك، تيوريك، تيقربك للميليو بروفيسيونيل بزاف. غير باش يعني كاين هاد لاك كاين دابا ولينا نشوفوا بزاف ديال زينيسياتيف بحال هكا. بالنسبه لي هاد لا طوندونس هادي مزيانه بزاف، وكاينين دابا حتى دي بلاتفورم مثلا واخا عنده واحد لا ريبوتاسيون ديال الاول اللي عيانه، مثلا اوبن كلاس رومز، مي راه داروا واحد لي باركور مزيانين. مثلا بغيتي تولي ديفوبس تقدر تقيد في ماستر في اوبن كلاس روم، تقرا مع دراري هنا في فرنسا مثلا ولا في المغرب ولا في بارتو من العالم، في الاخر تخرج ديبلومي او ميم طون عندك دي سكيلز، حيت هذاك تيقراك راه سي ان ديفوبس ديال بصح اللي خدام اوبن كلاس روم خداو لا كريديتاسيون جو كرو عندهم عند ليطا ديبلوم ريكونو، يعني حتى الا خدمتي به هنا ولا بوستوليتي به راه تيكون ريكونو. ديبلوم فرونسي دابا. ميم حتى في المغرب راه عندهم كريديتاسيون يونيفرسيتير. دونك فوالا الكوتي اكاديميك الواحد
ديك العامين الاولى مر ما تقرا بديتي اونطامي الخدمه صغر راسك تيقولوا في المغرب كاين واحد البوان انا بغي كاين واحد البوان هذا كاين واحد البوان قبل ما نسالي بغيت زعما نطرق ليه ضروري. واحد بزاف ديال الناس الانتوراج ديالي تلقى خدام في دومين اخر وتيجي تيقول لك واش نقد نسويتشي لهذا الدومين هذا، وانا راه قريت مثلا ما عرفتش ميكانيك ولا شي حاجه وخدام فيها وعجبو هذا الدومين بغى يدوز. ممكن انا تنقول لهم ممكن راه الا مشيتي تعلم شي قريت شي هادشي راه ممكن، وانت يعني كنت ماشي خاص. كنتي ايكونومي، انا كنت فيزيك، انا كنت مازال نقولوا حنايا إلكترونيك. بدينا من مورا. يعني اول حاجه تدخل بها البروفيسيونيل هي الدومين هذا. مي كاين ميم سي تكون انت تلقى خدام في ملتي ناسيونال ماركتين وهذا ومع دي ديفلوبور وكيتانتريسي بداك الشيء كيقد يسويتشي تماك لا ميم ستركتور شي سويتش. معنا ديكا يعني ممكن معنا ديكا في الخدمه تنعرف واحد السيد كان بناي، فهمتي، كان بناي ولا دابا ولا فهمتي خطير في ديفلوبمون باك. بالنسبه لي راه باقي تيبني في لي سي في باقي بناي. واحد لا زعما ماشي كونترانت ديال شنو كنتي باش شنو تولي، فهمتي. تقدر تكون صعيب انك تولي انجينيور هيدروليك مثلا، حيت خاصك كما قلنا في الاول، ولا انجينيور ترموديناميك حيت ما عندكش كيما تجيب الماطر فين تيستي وداك الشيء. ولكن في الانفورماتيك راه ساهله، الا كنتي عاجبك الدومين غتمشي لي بريغوكي اللي هضرنا عليهم قبيله، دير راسك بحال يلاه تبدا لي بريغوكي طق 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 انت غادي وانت توصل. حتى الكونترانت ديال لو طون ما كايناش زعما هادشي راه تقدر تشدو في واحد لي 6 موا لي بوت كامب الاغلبيه ديالهم لي 6 موا عام كاع ماكسيموم تتماتريزا كاع مزيانات. بغيتي كاع لو بوين واحد اخر حتى هو كيسيون ديال لاج ما كايناش كونترانت ديال يعني السويتش هذا يقدر يطرا في اي. انا العام اللي فات ولا العام اللي فات كنا خدامين في واحد البروجي، كان خدام انا واحد ديفلوبور رياكت مشى وكان خصنا نغومبلاسيو، بقينا شي شهرين ولا 3 شهور باش نلقاو شي ديفلوبور رياكت واعر. في الاخر هو يجي قالوا لنا صافي لقينا الحاج بيرترون يجي السيد صاحبي كبير، هادشي راه عنده شي تقريبا 60 عام ولا ما عرفتش عنده، وتيهلك الرياكت اصاحبي تيهلك الرياكت. يعني ما خلي كاين خدام معك الولاد ديالك. وما كانش هو اصلا، هو ما كانش ديفلوبر شحال هادي، كان ما عرفتش خدام في شي صحافه ما عرفتش داكشي. نزيد عليه لو موند، كان ديما تيحل لو موند في يقرا. هذا اكزومبل زعما كونسيديري من الناس اللي انتريسي واللي باغيين يسويتشيو، يعني سي بوسيبل يعني قلت لنا بحال بزاف. وكاينين بزاف واحد ديال الستاديز اللي كاينين بحال هاد كاين واحد الميساج اللي راش ديال لي ملتي ناسيونال الله يهديهم، ما تبقاوش تهضروا مع الدراري في ديبلوم، ما تبقاش تقول ليه لا انت باك بلس 5 انت عندك ديبلوم في هذا الدومين. حتى شي الا دوزتي التكنيك راه كدوز التكنيك مورا. شي مرات شنو كيطرا لونتروتيان اي راش هو اللي تيبلوكي لونتروتيان تكنيك. هادشي اللي تيكون في لي ملتي ناسيونال. هو الا وصل لونتروتيان تكنيك راه كديه لك داك هي بعدا هي الاولى هو باك بلس 5 دونك صافي سد على وحدين باك بلس 3 باك بلس 3. هما كاينين وحدين واعرين. تلقى بلا انا صاحبي واعر عنده باك ما عندوش باك وسيرتيفي، وفي ديك لا تكنو تقلب على واحد سيرتيفي دروبال، تقلب انت على واحد دروبال، وواحد راه سيرتيفي ما عنده لا باك لا جوج، وانت تقلب على واحد باك بلس 5 ماشي يلا خارج ما تعرفش دروبال. شويه اللوجيك في الريكروتمون. ما نوريوش مصلحتهم داك الصبونات شغل مالك. الله يهديهم الله يهديهم. شكون راه درنا دابا لو تور شفنا شويه شنو كاين، حاولنا نبارطاجيو معكم لي زيكسبيريونس بوتيتر بيرسونيل ديالنا ولي بوين دو فيو بيرسونيل ديالنا، باسكو هادشي هذا ماشي دي ريغل دور اللي مكتوبين في واحد شي بلاصه ولا هذا. غودور ديكسبيريونس. جو بونس يتفقوا معنا بزاف الناس. جو بونس وي انا تنظن غادي يتفقوا معنا. اللي ما متفقش معنا ولا اللي عنده شي فكره مختلفه راه لي كومونتير نتناقشوا فيهم. وكاين سلاك ديال تكوات حتى هو راه حتى نعاودو نديرو ايبيزود اخر ماشي مشكل. عندنا ما يوفي في هادشي. انفيتيو ما كرهتش شي بروف يدخل حتى هو يكومونتي هنا يقول لنا فوالا نقدروا نكونوا خاطئين حتى حنايا. وي سي سا. دونك الا شي واحد اللي قلنا شي حاجه ماشي هذيك علاش لا ما يكونش ان ايشونج ديدي ويبدلوا لنا الراي ديالنا في شي حوايج اللي شفناهم حنا بيرسبكتيف ماشي هذيك. مي جيسبر بعدا غير تكون شي حاجه هادشي اللي هضرنا فيه يعطي واحد لينيرجي بوزيتيف لبنادم، سورتو لي زيتيديون اللي مازال تيقراو دابا اللي تيشوفوا بانه داك لي بروغرام ماشي هما هذوك، وبيان الدراري اللي يلاه بادين في الخدمه وشويه حاسين براسهم ماشي اليز ولا هذا. لا
شوف حاول تستافد من هذيك لا سيتوياسيون اللي فيها نتايا وتنظم الوقت ديالك دير ان بروغرام. الا مشيتي هكا راك غادي ديجا غادي توصل لداكشي اللي بغيت. شويه د لومبيسيون فهمتي، ماشي انت ديفلوبر دخلتي تبدا تخدم في واحد لونتربريز تقول صافي نكرم هنايا، لا صات شويه تقول سين خمسة توصل باش تخرج شي شي لومبيسيون. بغيت نولي اركيتكت، بغيت نولي ديفوبس، بغيت دير حاجه خدموا معنا ديالك شي ماركات. ندير الحاجه ديالي. واحد النهار نولي انا اونتربرونور فهمتي، راه تعطيك هذا الدومين هذا، ما تزقلش الفرصه فهمتي. بالعكس انت في واحد الدومين اللي ساهل دير هادشي، هذا هو الموفي دومين فين تقول انا خصني ندخل مع 8 نخرج مع 500 ونشرب قهوه مورا الخدمه صافي. بالعكس خاصك تقرا مورا الدومين تقدر باش تختار ديفلوب بيرسونيل. دونك حنا تيبان لينا هكا كاين اللي تيبان ليه المهم انا صحيح انا صحيح هذاك واخا ندوزو لابارتي ديال نوفوتي. واخا درنا دابا شحال ديالو عاونا ساكك دابا. دابا درنا ساعه ونص. فوالا ندوزو للتروازيام بارتي اللي هي لي نوفوتي ديال لا سيمين اللي ما كانش فيها شي حوايج كثار بزاف. دونك نبداو معاك عماد. لا نوفيل في العالم ديال سيمفوني خرجت ولات لا سيرتيفيكاسيون اللي بزاف الناس كانوا يسينوها ديال لا فيرسيون 5 ولا ديسپونيبل. بور لانستون يلاه كاين واحد جوج ديال الدراري اللي يلاه تسيرتيفياو خدامين نيت عند سيمفوني، خدامين في ليكيب ديال سيمفوني. باقا بميكسا دابا لا سيرتيف اللي باغي يدوز راه كاين الميكسا دايرين ريدكسيون. دونك هذه هي الفرصه. لو 12 جوان غادي تسالي لا ريدكسيون مي سيرتيف مضلعه بزاف لي سوجي. انا رديت نطلع عليها مره داكشي مضلع. فوقاش دوز عيني واخي تنبريباريو لهم تنساليو بريباراسيون ندوز مزيان. دونك متى خديتي الفوتشر ولا مازال؟ خديت البوتشر شحال هادي يعني تضرب عليه في ريدكسيون كوم سا مي خديت شحال ديال اكسبيرا عام؟ عندك عام باش تكسبيرا. دونك عام الا ما بغيتيش عندك عام وعندك دو فوا باغون تقدر دوز. ماشي تقدر دوز بنفس الفوتشر ولكن تقدر دوز جوج المرات، يعني تقدر تشري جوج لي فوتشر في العام الا ما جبتيش المره الاولى. مارش. دونك لا دو مون كوتي لا نوفوتي اللي عندي هي ديال لا سورتي ديال دروبال 9. دروبال 9 هي لا ديرنيير فيرسيون ماجور ديال دروبال اللي خرجت لو 3 جوان. لو 3 شنو كان الاربعاء. وي هذه هي اول فيرسيون ماجور من شحال هذه، من اخر 10 سنين كما قال الكرياتور ديال دروبال اللي ما جابش شي حاجه كبيره. علاش؟ حيت ادوبتينا واحد لو سيكل دو في واحد اخر. دونك دروبال 9 هو دروبال 8.9 حيدنا منه داكشي اللي ديبريسيي اللي ما عندنا ما نديرو به، درنا ميزاجور لشي حوايج اللي تحت لو كابو سيمفوني دي كومبونونت اللي تويك هذا. دونك غير باش نبريباريو لواحد صافي دزنا واحد المرحله باش نبداو عاوتاني في ان سيكل دو برودوي واحد اخر اللي هو دروبال 9 9.1 9.2 اكسيتيرا. دونك من دابا واحد لي 6 موا هذا هو لو سيكل. شاك 6 موا تخرج فيرسيون مينور 9.1 9.2 اكسيتيرا. دونك ما نتسناوش دابا شي حاجه جديده حتى ل 9.1. دونك عادي يكونوا دي نوفوتي جداد. مي دابا سي جوست بحال قلتي سويتشينا صافي، ما بقاش نهضروا على دروبال 8 نهضروا دابا على دروبال 9. الناس اللي مازال ما تيستاوش دونك يقدروا يتيستاو فاسيلمون. راه كاين لا دوك، كاين كيفاش انستالي بكومبوزر، كاين دي بروفيل دانستال اللي بلا ما تبقى تعمر لي دوني. دونك هو راسو تختار مثلا بروفيل اومامي راه فيه تعطيك الماغازين ديال الفود ناضيه فيها الكونتنت فيها كلشي باش تيستي تشوف لي فونكسيوناليتي اللي كاينين. داك امامي يلاه اكتشفوا كتب في اطار واحد التيست ديال واحد ديال غاتسبي. وانا شنلقى داك امامي فيه كل دروبال هذا ولا شنو باللي كنقول سا كنت تبغي دير غير ان ديمو لشي حد توريه ليه كيفاش خدام. خصك تكريي تانستالي لو بروجي وتبدا تسيزي الكونتوني تبقى تقاد ليه داك الشيء الكونتوني باش يلاه يولي شي حاجه بريزونطابل. دابا ولا عندنا البروفيل ديال انستال تانستالا بالكونتنت ديالو ديال الديمو، يعني شي حاجه اللي زوينه تاتيغي باش تقدر دغيا تبريزونطي لواحد شنو الفونكسيوناليتي. فوالا انا دو مون كوتي لي نوفوتي اللي كاينه لا سيمين كاين وين جيت
وين قالت لي هو واحد الباكيج ماناجر ديال ويندوز لونسا واحد لا فيرسيون جديده الميزاجور ديال هذا السيستم. الناس اللي ما عارفينش وين قال هو لو باكيج ماناجر ديال ويندوز بحال اللي كاين في لينكس، اللي كتقد تجيب دي باكيج دي زابليكاسيون اللي تيكون ساهل تيسهل عليك. يعني مثلا بغيت نجيب مثلا بي ال سي ولا شي حاجه ما عرفتش نجيبها من البروزر نقلب عليها في جوجل كروم ولا لا نقلب عليها في هذا لو باكيج ماناجر اللي عندي انستالي في ويندوز. هو الا اكزيست ديجا مي دابا زادوا فيه واحد اميليوراو اليو اي ديالو، وزادوا دي كوموند اللي يوزفول بزاف. ودابخي ويندوز راه زعما شي حاجه اللي باغيين يباطيو بها لينكس في الدومين ديال لي باكيج. وهذا الشيء اللي كاين عاوتاني واحد النوفوتي ديال الناس لارافيل. خرجت لا فيرسيون 7.14 نهار الاربعاء، الاربعاء ولا الثلاث، المهم هاد لا سيمين كانت خرجت لا فيرسيون 7.14 اللي دابخي الناس ديال دابخي تايلور اوتويل راه زاد بزاف د الحوايج زادوا في هاد لا فيرسيون هادي. كاين بزاف د الحوايج اللي في سوا في اتش تي تي بي في تيغيسين ولا في شي لعيبات بحال هكا تزادوا بزاف. الناس اللي خدامين بلا رافيل يطلعوا عليه تيستيو. هادشي اللي كاين الله سلامه. Ça marche. Voilà, donc j'espère بأنه هاد لو سوجي ديال هاد الحلقة اللي كان على اكسبسيون ديال لي زيبيزود اللي فاتوا ماشي بيغمون تكنيك، دونك ما استعناش لكم راسكم بزاف تكنيك. كان اتاي بزاف. فوالا كان وهذا السوجي اللي تنبقاو نهضروا بيناتنا بزاف، دونك بغينا نبارطاجيو معكم هاد لي بوين دو في ديالنا ولي روتور داكسبيريونس، وتنتسناو لي كومونتير ديالكم لي رياكسيون ديالكم في لي ريزو سوسيو اون بريفي في سلاك في لي شانيل اللي عندنا في سلاك ديال تكواتي. جيسبر تكونوا استفدتوا منه ونقدروا نديروا مثلا واحد لابارتي في ليبيزود الجاي مثلا افاكيو على هاد مثلا دي كيسيون ديالكم جمعوا ونجاوبوا عليهم. فوالا على بروشين ان شاء الله في ابيزود واحد اخرى ان شاء الله مع تكواتي ان شاء الله.